ثقافتها، يعني مؤسف مؤسف مؤسف. الصوت جيد جدا، واقترح ان تبتدئ الورشه. السيد مدير الورشه تفضل. والتسجيل المايك راح يكون مغلق على الجميع، فقط المدير الجلسي والمقدم. طيب أنا سأقدم الجلسة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. ورشتنا اليوم مقدمة من الأستاذ الدكتور محمد مرقطن، آثاري ومؤرخ فلسطيني يعيش ويعمل في ألمانيا، باحث متخصص في لغات وحضارات الشرق القديم، وخاصة لغات وكتابات الجزيرة العربية قبل الإسلام، ويعمل الآن جامعة مونسترا بألمانيا. حصل على الماجستير والدكتوراه في اللغات السامية وحضارات الشرق القديم من جامعة ماربورغ ألمانيا 1987. عمل في التدريس والبحث في عدة جامعات ألمانية، منها جامعة ماربورغ وجامعة هايدلبرغ وجامعة فيينا النمسا وغيرها، وعمل كمنسق للبحث العلمي في جامعة قطر، وباحث أكاديمية العلوم النمساوية في فيينا، وخبير لغوي زائر معجم الدوحة التاريخي للغة العربية في قطر، وكذلك في كوربس كورانوكوم أكاديمية برلين براندنبورغ للعلوم والإنسانيات. عضو بعثة المؤسسة الأمريكية لدراسة الإنسان للتنقيب عن الآثار في اليمن منذ عام 1998، وشارك 9 مواسم للحفريات في محرم بلقيس معبد أوام، وعمل لمدة نصف عام 1998 مع معهد الآثار الألماني للحفريات في مقبرة محرم بلقيس وفي عرش بلقيس معبد برآن في مأرب، وأشرف على عدة حفريات في مأرب. شارك بأعمال التحريات والحفريات الأثرية في الأردن، البحرين، عمان، المغرب، وتونس، وترأس بعد هذه البعثات. قام بنشر عشرات الدراسات عن حضارات ولغات الشرق القديم، وخاصة عن النقوش الآرامية واليمنية القديمة بالإنجليزية والألمانية والعربية، ومنها 3 كتب، أحدهما عن النقوش الزبورية المكتوبة على عصب النخل، مجموعة المتحف الوطني بصنعاء. أهلا وسهلا دكتورنا الغالي بروف محمد مرقطن، تفضل. تسلمي، شكرا على التقديم. تسمحي لي أول نعمل الشير للباوربوينت؟ تفضل. خليني أشوف. ممكن تساعده. the host not deep fried. اوكي دكتور، هلا فيك تعمل اضغط على اوكي عملت له اكتيفيت. استنى علي. اوكي وصل الدكتور لحسين أوري. اوكي جيد. يعني قبل ان ابدا يعني في البداية أتقدم بالشكر لجامعة سليمان الدولية على هذه الدعوة الكريمة كي أقدم لكم بعض من أعمالي العلمية. شكرا للدكتور حنا اسكندر، هذا اسمه اللاهوتي، وهو الدكتور جميل اسكندر. أهلا، شكرا على الجهود التي بذلها. يعني أشكر كافة الزميلات والزملاء، الإخوة الأخوات، من يعني دون ذكر الأسماء، من كافة أنحاء البلاد العربية. يعني
بس اسمحوا لي أخص بالذكر أشكر الزملاء اليمنيين على مشاركتهم في هذه الورشة، وهي مقدمة للجميع، وأتمنى طبعا الإضافات والنقاشات. شكرا لمدير الجلسة الدكتور الحسن غوري. أشكر الجميع الذين يشاركون في هذه الندوة. قبل أن أبدأ يعني أود أن أعطي إشارات يعني بسيطة أن هذه الورشة، هذه الندوة ستكون عامة. أقول عامة للتعرف على حضارة اليمن، وبشكل خاص ما تتجسد فيه هذه الحضارة في مأرب العاصمة السبئية. ستكون المحاضرة جولة يعني أكثر منها بإعطاء تفاصيل، كما قلت أترك التفاصيل للأسئلة والتعليقات. أولاً لنتصور فضاء الجزيرة العربية من هذه الصورة. يعني هاي مسألة أنا أركز عليها كثيرا في محاضراتي، وهي مسألة المشهد الطبيعي والمشهد الثقافي في الجزيرة العربية. يعني عندنا في الشمال الهلال الخصيب الشمالي، وعندنا في الجنوب الهلال الخصيب الجنوبي. يعني إذا شفنا الجنوبي من عسير اليمن لعمان، هذه بلاد خصبة وفيها أمطار، وتشبه في بعض يعني الأماكن جو بلاد الشام. الهلال الخصيب الشمالي العراق، بلاد الشام. ما بين هذين الهلالين أنا صراحة أركز على أن هناك شعوب، خلينا نقول قد تبدو مختلفة بأسمائها، يعني هي فيها الوحدة والتنوع، فيها الديفيرسيتي مثل ما يقال يعني. فهذه مسألة مهمة جدا. فأنا أعتقد على الأقل يعني منذ العصر الحجري الحديث عندنا تفاعل ما بين المجموعات البشرية من الهلال الخصيب الشمالي إلى الجنوبي. طبعا هذه المنطقة ليست معزولة عما حولها، خاصة منطقة وادي النيل. فقط لنتصور هنا حديثنا راح يكون عن مأرب العاصمة السبئية. يعني لمحة بسيطة: صنعاء، مأرب، حريب. يعني لمن هو ليس على ألفة في بعض هذه المواقع، شبوة، وادي حضرموت، ستمر هذه يعني كثيرا في المحاضرة. هذه محافظة مأرب يعني الحديثة. يعني مأرب من ناحية الحجم على فكرة هي تقريبا من ناحية المساحة بحجم لبنان، يعني ليست يعني هي كبيرة يعني نسبيا إذا ما تصورنا. لا أريد أن أدخل في العصور الحجرية والفترات السابقة لنشأة الممالك اليمنية القديمة، أي نحو 1000 قبل الميلاد، لكن فقط مؤشر إشارة على أن الأودية التي نذكرها اليوم، وادي حضرموت، وادي أذنة الذي تقع عليه مأرب، وادي الجوف والى آخره، هي حاليا وديان جافة، ولكن مشهورة بالسيول وبالأمطار الموسمية وأسيول. لكن في العصر الحجري الحديث كانت أنهار. كان كما تعرفون في منطقة الربع الخالي بحيرات. كشف قبل فترة بسيطة هناك بحيرة إلى الشرق من صرواح مثلا في اليمن، هذه كلها جافة. إشارتي هنا إلى مسألة التحولات المناخية.
أن الجزيرة العربية كانت بالعصر الحجري الحديث، يعني نقول 8000 7000 لا 5000 4000 قبل الميلاد، كانت منطقة مطيرة، كان فيها كثير من الحياة النباتية، الحياة الحيوانية. والحياة الحيوانية على فكرة نعرفها من الرسوم الصخرية، يعني حيوانات منقرضة، لكن هناك ظروف المناخ اهتم فيها الباحثون في الفترات الأخيرة، وكان لها دور أساسي في التحركات البشرية أو يعني تغيير مقومات الحياة. فنحو 4000 تقريبا قبل الميلاد أو نهاية الألف الخامس قبل الميلاد تحولت منطقة شرق اليمن والربع الخالي وكثير من مناطق الجزيرة إلى مناطق جافة. هذه المناطق الجافة أخذت معها الغطاء النباتي الذي كان موجودا، وكما قلت الحيوانات انتهت. لكن فلنقل رب ضارة نافعة، مع الألف الرابع، يعني بداية الألف الرابع قبل الميلاد، بدأ الإنسان في الجزيرة ومنها شرق اليمن يتعامل مع هذه الظروف الجديدة وظروف الجفاف، فأصبح يتعامل مع الوديان والسيول الجارفة، ومنها وادي أذنة الذي تقع عليه مارب. وبالتالي تحول الثقل السكاني وثقل التفاعل الإنساني مع هذا المشهد الطبيعي المتغير إلى ناحية إيجابية في بناء السدود، ومن ثم إعمار الواحات. والواحات شرق اليمن أو على الوديان هي الأساس الذي ظهرت فيه الحضارة ابتداء، خلينا نقول بمراحل مختلفة من الألف الرابع، لكن وصل أوجه في ألف قبل الميلاد بنشأة الممالك الكبيرة. يعني البعض يقول ممالك القوافل، هي صحيح كانت على طريق القوافل، لكن الزراعة كانت بالرغم من ذلك هي المقوم الأساسي. نظرة بسيطة سريعة، أتمنى، أنا لا أرى عندي الخط، أتمنى أن يكون واضح عندكم، إنه لمحة عن ممالك جنوب الجزيرة العربية. عندنا ممالك أشبه بممالك المدن، يعني الدولة زي السيتي ستيت، عندنا الدولة، في عندنا نجران، في عندنا ممالك وادي الجوف، ممالك صغيرة لكنها كانت مهمة، كمناهو، مملكة هرم، مملكة نشان، لكن أكبرها كانت مملكة معين التي اشتهرت وسيطرت يعني ممكن ابتداء من القرن الثامن قبل الميلاد على تجارة البخور في غرب الجزيرة، يعني باتجاه بلاد الشام ومصر. عندنا مملكة سبأ وهي العمود الفقري، هذا يجب أن أكرر، العمود الفقري لحضارات اليمن. نشأت في مارب وحولها وادي رغوان، وادي الجوبة جنوب مارب، ويعني تركزت حوالي وادي أذنة، وبعدها اتسعت من فترة السبأ، الفترة القديمة، الفترة المتوسطة، واستمرت إلى تقريبا 275 ميلادي عندما سيطرت دولة حمير على مقاليد الأمور في جنوب الجزيرة. من الممالك الأخرى اللي هي قتبان في وادي بيحان، وادي حريب جنوب مارب، مملكة أوسان، وادي مرخى أيضا جنوب قتبان، وادي حضرموت ومملكة حضرموت، وادي حضرموت، وادي دوعا، والأودية فروع وادي حضرموت، دوعا وعمد. كما قلت وادي حمير، عفوا، مملكة حمير نشأت في وادي بنا في البداية، يسموها سرو حمير المنطقة، ومن ثم انتقلت إلى ظفار قرب تريم العاصمة، وأمسكت بزمام الأمور من تقريبا 275 ميلادي حتى سيطرت الأحباش ولاحقا الفرس على المنطقة. لكن هي المملكة التي وصلت
وصل صداها فلنقل وثقافتها للعصور الإسلامية. لذا سمى الناس ويعني كتب التاريخ والموروث العربي عندما يتكلمون عن حضارات اليمن قبل الإسلام يقولون كله حميري واللغة حميرية. حقيقة الأمر أهل حمير كتبوا بالسبائية، هي كيان سياسي وكتبت بالسبائية لأنه كان برستيج، يعني ما كتبت بلغتها الخاصة لغة قبيلة حمير إنما باللغة السبائية. لكن الدولة ككيان سياسي هي التي وصل كما قلت، هي التي أوصلت موروث إلى اليمن إلى الفترة الإسلامية. كندا وادي الدواسر في قرية ذات كاهلم، يعني معظم الكتابات كتبت بخط المسند، في البداية في نقوش خاصة بالمعينية، ولاحقا كتبت بلهجة عربية شمالية، وأحيانا عندنا نقوش ممزوجة بالسبائي أو بالمعيني. فقط إشارة للوديان، أنا قلت ثقافة الوديان، عندنا وادي أذنة، وادي حريب، وادي بيحان، وادي مرخة، هذه الوديان التي نشأت عليها الممالك. يعني سكتش خفيف: معين، سبأ، حضرموت، قتبان، أوسان، حمير، فقط لنعرف أين نتحرك. هذا يعني سكتش من نوع آخر يظهر بداية الممالك وفترة الحكم تقريبا. نجد الذي أوصل إلى الفترة الإسلامية التي هي حمير، لكن كما قلت سبأ هي العمود الفقري الثقافي والديني والمعماري، هو الأساس في مملكة سبأ. وهنا يجب أن أشير أن من أهم سمات الحضارة اليمنية القديمة 3، اللي هي العمارة، القصور والبنيان يعني المعمار، السدود، هاي رح نتعرض لها، و يعني السدود وخط المسند والتوثيق والتدوين. يعني هذه 3 سمات هامة جدا لهوية الحضارة اليمنية. جيد. يعني أنا عندي هاي أيضا صورة جوية، تجدون هنا مارب وباللون الأخضر، هذا حديث طبعا من بعد 85 بعد بناء السد الحديث. رجعت المزارع إلى مارب، طبعا في نفس الوقت مثل رجوع أي مزارع حديثة دمرت في الآثار وفي التراث وإلى آخره، لكن هذا الوضع الموجود. تجدون تحت مارب القديمة، هنا أتحدث عن مارب القديمة اللي هو معبد أوام، يعني سنتعرض له. هذه بحيرة السد الجديد. تجدون هنا محرم بلقيس، هنا مدينة مارب، هنا عرش بلقيس اللي هو معبد برآن. وتجدون في الواحة معابد أخرى، هنا معبد وهنا رقم 4 وأيضا سدود أخرى. يعني هذه الواحة كانت عامرة بكثير من القرى، بكثير من السدود والمعابد خارج المدينة، سوف نتعرض لها. فقط إشارة، يعني هي خارطة جيولوجية، لكن نعرف مارب وصرواح لأنه يعني حوالي 40 كيلومتر غرب مارب هي صرواح، لأنها سيأتي ذكرها في المعابد. يعني هاي سأرجع لها أكثر من مرة. ممكن ترون الواحة الشمالية والواحة الجنوبية، هي حقيقة الجنة اللي عن اليمين وعن شمال. هذه الواحة الشمالية التي كان يرويها السد، وكانت تسمى عند السبئيين أبين، لها اسم. والواحة الجنوبية وهي أضخم ويقع فيها معبد أوام وبرآن، وكانت تسمى يسران.
يعني الواحات لها هذه أسماء، ولم يأتي التكريم المبارك بالآية الذكر الحكيم في سورة سبأ يعني من فراغ. هذه كانت هذا الخير والخيرات اللي في مارب كان يعني ما زال موجودا في ذهنية بداية الإسلام. هنا تجدون سد مارب، المسافة بين المدينة القديمة والسد تقريبا 10 كيلومتر. هنا سأعالج يعني مجموعة نقاط، منها العاصمة السبئية، منها سد مارب، ثم المعابد، البعض عن الشعائر الدينية. دعونا نبدأ هنا بمدينة مارب. تاريخ مدينة مارب، حقيقة لا نعرف تماما متى أسست مدينة مارب، لكن بناء على الدراسات المسيحية والنقوش يقدر ممكن أن نقول في النصف الثاني من الألف الثاني قبل الميلاد حتى الآن. يعني أي حفريات، لم تجرى حفريات في المدينة، لكن ما هو بين أيدينا يعطينا هذه المعلومة. في نفس الوقت يجب القول يعني على ما يبدو أن هذه المدينة هي أضخم مدينة في الجزيرة العربية في بداية الألف الأول قبل الميلاد. يعني من المدن في شمال الجزيرة تيمة من المدن الكبيرة، لكن مارب على ما يبدو كانت أهم. يقيم هذه صورة جوية من نهاية السبعينات، لأنه اليوم تغير المظهر أو المشهد الطبيعي للمدينة. هناك تخريب كثير، هناك اختفاء لبعض المعالم. هنا تجدون يعني بواقي للسور والآخره، اختفت. هنا المدينة القديمة، يعني التلة هي الموجودة التي يعني أشرت لها قبل، لكن هذه المدينة كانت موجودة على فكرة لل85. لعب دور في تهديمها فترة الحرب الأهلية الملكية الجمهورية، لكن في وسط الثمانينات أيضا كان في زلزال، يعني كان سكانها بالمئات فقط وهجروا إلى القرى المجاورة. الآن مدينة مأرب القديمة مهجورة تماما. هذه من مساحات معهد الآثار الألماني تقريبا 2000-2001، يعني بهاي الفترة قام المعهد الألماني بمسح وخطط، وكان هناك يعني تخطيط للبدء بالحفريات. للأسف لم تستمر هذه الجهود بسبب الظروف، بالدرجة الأولى سبب الظروف الموجودة حاليا، خاصة حاليا في اليمن. لكن أظهرت لنا مثلا هذه المساحات عن قصور، عن مباني عامة، عن شوارع، عن 4 معابد في داخل المدينة. أنتم تعرفون حاليا الGPR، يعني الرادار الأرضي هذا، وقاموا بعمل حفر عميقة يعني محاولة تتبع الكرونولوجي للمدينة، لكن هذه لم تنشر تماما يعني حتى الآن. منظر لمدينة مارب يظهر هنا، بواقي السور والمدينة أمامكم. أيضا يظهر المدينة. هذه من بواقي بيوت المدينة. للأسف كان لو الأمور تسير على ما يرام وبخير، كان ممكن هذه البيوت ترمم ويعمل منها مدينة نموذجية. يعني أنا أتذكر كيف كنا نحلم أثناء الحفرية في معبد أوام مثل هذا الحلم، أنه هذه المدينة ممكن ترمم وتصبح مدينة عالمية للفنانين، أو يعني هذه الإمكانيات كلها موجودة في مارب. أسوار مارب، يعني قلت أنا يعني يقدر 4.5 كيلومتر السور، لكن في جزء كبير من المدينة خارج السور. يعني هذا ما أثبتته المساحات.
هاي من جهة وادي ذنى من الجهة الجنوبية. هنا تجدون تقنية السور من الأسفل حجار بازلتية ثم الحجار. طبعا هذا توثيق لأحد الأبراج من أسوار المدينة. إشارة بسيطة أنه مدينة مأرب تقع على الطريق، طريق اللبان، طريق البخور المشهور، والذي كان يبدأ في قنا بير علي على قرب عدن وينتهي في غزة، وكان هذا يستغرق نحو شهرين للقوافل، وفي غزة كان يوزع إلى اليونان أو يتجه باتجاه مصر. انتقل إلى سد مأرب بمعلومات سريعة بين الخبر والأثر. الخبر لا أريد أن أدخل به لأنه معروف كثيرا لديكم، أنه الملكة بلقيس بنت السد، وفي طبعا روايات أخرى، وتعرفون الكاهنة ظريفة أو طريفة لا تتفق المصادر على اسمها التي تنبأت بانفجار سد مأرب. يعني تعرفون قصة الدم كما يقال باللهجة اليمنية، وله مربط اللي هو القط اللي كان يحرس الجردان الذي خرب السد. كلها يعني يجب أن نقول صراحة يعني مثل هكذا معلم ضخم بحاجة إلى أساطير. هذه أساطير، لكنها يعني علينا أن نفهمها في هذا الإطار، وأنا برأيي هي مهمة، لكن علينا ألا نشطح كثيرا في تفسيرها، وأين كان القط وأين كان الجرذ والآخره. هذه كلها أساطير. البوابة الجنوبية، يعني هذه البوابة الجنوبية سأرجع لها. هنا إشارة أيضا للسد، أين وجوده وأين علاقته بالمدينة وبالجنتين. يعني أولا يذكر سد مأرب باسم العرم. هذه الكلمة في الأساس مقترضة من السبائية. هي الكلمة التي استخدمت كاسم علم حتى لسد مأرب، هو اسم العرم، ولاحقا استخدمت بمعنى سد في بعض النقوش. لكن لدينا مجموعة من النقوش التي توثق بناء سد مأرب، وتوثق أيضا الانفجارات التي حدثت لسد مأرب، وأحيانا الترميمات التي حدثت هنا. فقط بهذه الإشارات علينا أن نتصور أن سد مأرب منطقة التقاط المطر هي 10,000 كيلومتر مربع، يعني بحجم لبنان. كيف يعني خطر على بال السبائيين يعني من شرق صنعاء وجنوب صنعاء والى اخره، ويعرفوا من اين مخرج مياه 10,000 كيلومتر مربع. هذا الملتقط المطري يخرج من وادي ذنى، يعني يخرج من هنا. عبقرية المكان وعبقرية الإنسان الذي يعني بالألف الثاني قبل الميلاد، لأنه هذه من تاريخ السد، يعني في هذه الفترات بدأت بشكل كبير، أنهم عرفوا كيف يوقفوا هذه المياه الجارفة. والمياه الجارفة هي أكثر من 200 مليون متر مكعب في السنة، هذا السنوي. العبقرية هنا اللي هي كيف يمكن إيقاف هذا السيل الجارف الضخم. وكثير عند الكثير معلوم، يعني أحيانا أصبحت الناس حاليا بالصور والفيديو يقدر الواحد يشوف كيف حجم هذا السيل لما يكون في وادي حضرموت أو في الوديان الأخرى. هو حقيقة سيل جارف. الكثيرون يعتقدون أن سد مأرب كان خزان ماء،
يعني مثل، يعني خلينا نقول بالمعنى اللي نتصوره. حقيقة هو كان يخزن الماء لفترات بسيطة. هو كان يتحكم في السيل الجارف ويوجهه إلى المزارع. هذا يعني سيل جارف كانوا أوقفوه بحاجز، هنا راح أظهر لكم بصراحة. أوقفوه ووزعوه على تقريبا 10,000 هكتار. يعني فلنتصور 10,000 هكتار يعني تقدر من قبل الباحثين أنها تكفي لحياة 50,000 إنسان. نحن نتحدث عن بدايات الألف الأول قبل الميلاد، يعني هذا مرحلة متقدمة. المهم بالنسبة للحاجز، الحاجز طوله 680 متر اللي يقف أمام هذه المياه الجارفة. ومن هذا الحاجز هناك مصرفين، وترتبط يعني قناتان بهذين المصرفين باتجاه الحقول. هنا هذا هو الحاجز 680 متر. في عندنا المصرف الشمالي هنا أشير له بالصورة، والمصرف الجنوبي. طول هذا يعني ارتفاع الحاجز تقريبا 16 متر حسب التقييمات. 20 متر كان عرض التراب والحجارة التي دكت في هذا يعني في هذا الحاجز. علينا أن نتصور، صحيح من نهاية القرن التاسع عشر بعض الجلازر، بعض الغربيين يعني أعطوا بعض المعلومات عن هذا السد، لكن نقيم ولا ننسى العالم المصري أحمد فخري بال47 عندما زار السد ما كان معه يعني حتى أدوات للقياس إلا متر بمعنى المتر، وقاس هذا الحجم. طبعا يعني قاس هذا الحاجز، لكن حاليا طبعا الدراسات تقدمت، والمعهد الألماني من وسط السبعينات إلى حديثا يعني قام بأبحاث كثيرة، ومنها عدة رسائل دكتوراه قدمت عن سد مارب. أحدها قدم عن السيدمنتس، عن طبقات الطمي، وقدر بناء على طبقات الطمي أن السد يعود إلى بداية الألف الثاني قبل الميلاد. يعني هاي بناء أنه كل بطبقات الطمي السنوية تزداد سنتيمتر، يعني هاي بناء على ذلك تم تقييمها. المصرف الجنوبي ما نراه منه، طبعا هذا ما هو باقي منه. تجدون هنا المصرف الشمالي. صورة أيضا. هذا الماء المتدفق هو من السد الجديد الذي يبعد نحو 5 كيلومترات يعني إلى غرب هذا السد. أيضا يعني هنا عن قرب الهندسة المعمارية. هذه الهندسة المعمارية التي طورها السبائيون، وهي يعني ربط هذه الأعمدة الحجرية في داخل الصخر. هذا هو المصرف الشمالي. يعني أنا لا أحب أن أذكرها كثيرا، لكن اسمحوا لي، يعني هذه الأجزاء حاليا دمرت. مؤسف. في عام 2000 كان هناك مشروع ألماني يمني، وقاموا بترميم يعني هذا المصرف. النقوش من منطقة السد يعني بالرغم من أنه أثريا أقدم معالم أثرية لسدود من واحة مارب ترجع إلى الألف الرابع قبل الميلاد، يعني أثريا. لكن من ناحية النقوش هذا نقش من أقدم النقوش من منطقة السد، يعود إلى القرن الثامن قبل الميلاد. وعلينا أن نتصور أن السد في بنائه كان يتنقل في الوادي. يعني نحن نعرف يسموها منطقة ألف ومنطقة باء ومنطقة جيم.
قام بالحفريات كما قلت المعهد الألماني. بعضها يعني المراحل الأولى ليس عندنا نقوش عنها، لكن المراحل الأولى هي في مكان مختلف عما نراه اليوم. المهم عندنا نقوش، هذه نقوش تقريبا نهاية السابع بداية السادس قبل الميلاد، تدل بشكل واضح أن من بنى السد هم من مكرري دولة سبأ. يعني بلقيس لا نعرف عنها طبعا حتى الآن، أقول حتى الآن من النقوش. مما يرتبط في السد كمان مسائل الترميم. يعني سأعرض لكم عفوا أعرض لكم في البداية هذه. يعني القرن الرابع الثالث قبل الميلاد كان في سدود في 1 مارب. الألف الثاني كان هناك مباني سدود ضخمة في منطقة السد وتسمى ألف وباء. يعني هاي منشورة يعني على فكرة بتفاصيلها يعني باللغة الألمانية في على أي حال الأحوال. للأسف ليست طبعا متاحة عربيا إلا لمن يعرف هذه اللغة. القرن الثامن عندنا أقدم النقوش. القرن السابع والسادس كما أظهرت يعني هناك نقوش توثق البوابة يعني الجنوبية. بعدين الطريف عندنا والمهم عندنا أنه انفجر سد مارب أكثر من مرة، يعني في 310 360 349 عفوا 449 450 400 542 و553. هذه كل الفترات انفجر فيها السد. لكن عندما نرجع للتراث العربي ونقول هذه القبيلة هاجرت بعد انفجار سد مأرب، السؤال يبقى أي انفجار من هذه الانفجارات؟ يعني مسألة طبعا غالبا مصادر التراثية تشير إلى آخر انفجار لسد مأرب وانتهاء الحياة هناك اللي كانت في بداية القرن السابع الميلادي، يعني حوالي 600 يعني ميلادي. لكن أنا أريد أن أشير هنا أنه في أبرهة عندما قام بترميم السد اللي هو يعني 449 ميلادي، عمل احتفال وحضره ملوك غسان والروم وغيرهم من ملوك وسط الجزيرة والى آخره. احتفل بإعادة ترميم بناء السد. لكن أثناء الترميم كان هناك طاعون جستنيان ووصل هناك، ولعدة شهور يذكر هذا النقش أنه عندما يعني انتشر الوباء والطاعون بين القبائل في مارب، عندما رأى الملك أبرهة بأن الوباء قد انتشر سريعا بين القبائل، أذن لأتباعه من الأحباش والحميريين بالذهاب إلى بيوتهم بعد أن كان قد أذن بذلك للقبائل، لأن القبائل كانت تشارك ومجموعات أخرى من الشعوب. مهم جدا أن أبرهة يعني في هاي الفترة أيضا عمل قداس كما يذكر لنا في النقش. عمل قداس في كنيسة في مارب، يعني استخدم اللفظ بيعة اللي هو اللفظ الآرامي السرياني والذي دخل اللغة العربية ويستخدم هنا في هذا النقش أيضا بيعة. لكن من عبقرية السبئيين أنه إذا ما ارتأوا أن مياه السيل ضخمة جدا وقد تؤدي إلى انفجار هذا الحاجز الضخم، قاموا بعمل منافس جديدة للمياه باتجاه الغرب. فعملوا قنوات التي يعني تسير لعدة كيلومترات إلى وادي هنا اسمه وادي جفينة، وبني هذا السد كي يستفيدوا منه في الجهة الأخرى.
يعني القوة أنهم كانوا يستطيعوا يقيموا أنه هذا الموسم من السيل أو هذه الأيام من السيل قد تؤدي إلى انفجار السد فيحول المياه باتجاه ثاني. قد يعتقد البعض يعني أنه عندما نتحدث عن 1 مارب أنه عندنا سد واحد في مارب، لا، في سدود، لكن في السدود الأخرى نسميها سدود تحويلية، لأن القنوات التي ذكرتها القنوات الرئيسية كانت تتفرع منها قنوات أخرى ويمسك بالأمر من خلال سدود. يعني هذا يسمى مأخذ سد تحويلي. يعني له قصة، يعني هذا السد، يعني أنا ما بدي أسرح فيكم كثيرا فيها، لأنه بال98 كنا في سوق مارب لنشتري بعض البضاعة لحفرية المعهد الألماني. جاء شخص وقال إيه أنتم بالآثار والله الجرافة الشيول بمصطلح اليمني كشف عن مبنى، تعالوا شوفوا. وقتها يعني ترافقت أنا ومدير الآثار سعيد عثمان ورأينا المكان واتصلنا بمدير فرع صنعاء للمعهد الألماني ودعم حفرية إنقاذية، فكانت لطيفة جدا. يعني أنا أشرفت على هذه الحفرية، معظمه مكتشف من الشيول، لكن ما حفرناه هنا وقمنا بتوثيقه، يعني قمنا بتوثيق هذا السد وبدعم وسجلناه كموقع أثري بمساعدة المعهد الألماني. لكن ترون حجم السيارة والمبنى، يعني ارتفاع المبنى اللي استطعنا نصل له جزئيا تحت الأرض 10 متر، لكن موثق. وهذه من سمات كما قلت من عناصر نسميها القوة في حضارة اليمن. كان يوثق يعني تقريبا لكل شيء، لكثير من الأشياء المباني، فهذا موثق. وأنا نشرته باللغة العربية، يعني منشور باللغة العربية. هو لمزارع نخل، ولا يحق لأحد أن يستخدم هذا السد إلا لفلان ابن فلان والى آخره. وطبعا يذكر اسم الملك والى آخره، وكأنه كشاهد أنه ممنوع حدا يستخدم هذا السد. يعني هذه كمان مهمة جدا في إطار سد مارب والري والسدود الأخرى. هذا نقش من واحة رغوان، يعني إلى الشمال من مارب، كانت جزء من الدولة السبائية. يعني هذه الوثيقة سموها الإخوان اليمنيين بصائر، يعني هذه وثائق ما حد يقدر يتعدى عليها. هاي حقوق الملكية وحقوق استخدام الري، مش أي واحد بحق له يجي يستخدم قناة قطعيا. فهاي نفس العملية في واحة مارب. صحيح كان في هناك أراضي للملك، أراضي للعسكر، أراضي يعني إقطاعيين الدولة، أراضي لملكيات عامة وخاصة وإلى آخره، لكن كله يتبع القانون. يعني هذا النقطة يعني حبيت أن أشير لها. هذا السد الجديد وسط الثمانينات بناه الأتراك ب يعني دعم بنائه الشيخ زايد. هذا يعني من أكثر ما أحترمه من الأمثال التي استمرت في التراث العربي، مثل حميري: دوها القيلا ذي دو قرغيلا، ليس بملك من لم يقدر على فتق العيون وجر الغيوب. ويعني هذا بهذا المعنى هو ورد عند الهمداني، عند العلامة اليمني الهمداني. مهم جدا أن نستطيع أن نفهم الكثير من هذا المثل، يعني يعني نقدر نطبقه على كثير من المسائل. يعني كيف للرجل أن يحكم ولا يقدر أن يعني يسقي الناس ماء وعطشهم؟ يعني هذا له معاني مختلفة. انتقل ل يعني الجزء الثاني
اللي هي معابد مارب. مارب كان فيها معابد انتراموروس واكستراموروس، يعني داخل المدينة وخارج المدينة. الواحة كان فيها معابد عديدة لا نعرف عنها الكثير. أنا لا أريد أن أرجع لبعض المسائل من تدمير الآثار، لكن اقرأوا عند أحمد فخري بال47 عندما زار مارب، وكان محافظ مارب في ذلك الوقت يبني بناء المحافظة، فقام بتدمير كما ذكر أحمد فخري تدمير كثير من الآثار والمعابد لكي يبني مبنى المحافظة. هذه المحافظة المبنى اللي بني بال47 دمر بال2005 وسحبت النقوش والحجارة، والله ورسوله أعلم أين هي. هذا وضع طبعا صعب جدا. أمامكم معبد أوام، المنطقة اللي نسميها المنطقة المقدسة، يعني اللي فيها إطار يعني الأثري التابع للمعبد، ما بين بيوت وما بين ورشات والى آخره، تقريبا 10 دنومات. يعني فلنتصور 10 دنومات، الدنم 1000 متر. بالتالي يعني هذا معبد يعني احنا نقول يعني في هذه الفترة هو أضخم معبد في الجزيرة العربية بهذا الحجم الأثري. يعني ما يتبع لهذا المعبد هو ليس فقط الجدار الدائري يعني الحرم، إنما كما قلت هل هذا ما ترونه هنا هو كنا نسميه جرين بيلت، يعني عملته المؤسسة الأمريكية لدراسة الإنسان لصد الرمل، لكن للأسف انتهى يعني حاليا. مارب القديمة، محرم بلقيس، معبد أوام. ندخل إلى المعبد. يعني أنا قلت ستكون يعني بشكل عام مع التركيز على مسألة قدسية المكان. يعني هنا هذه صورة جوية من الحفرية يتبادلها الكثير في صفحات الإنترنت، لكن هي كما تجدون أثناء العمل ب 2004 الفصل الشتوي 2004. لكن ما ترونه هذا الدائري، السور الدائري تقريبا طوله 300 متر الطول، يعني طول الارتفاع لا نعرف تماما، بس يقدر ب 16 أو 17 متر. يعني هنا وصلنا فقط من جهة الألمان للبيدروك، لكن هنا هي تقريبا نفس، يعني هنا هي موازية للمعبد، ومن هنا التقدير بطول السور. فيعني كما هذا مدخل المعبد نسميه البيريستايل هول، هذا الحرم المعبد، أو هنا المدخل الأساسي اللي هي 8 أعمدة، وهذه مباني مختلفة. هاي أثناء العمل المرحومة ماريلين فيليبس يعني تفانت كثيرا في رئيسة المؤسسة الأمريكية لدراسة الإنسان، تفانت كثيرا في هذه الحفرية رحمة الله عليها، يعني توفيت قبل فترة قصيرة. أثناء العمل هذا السور الخارجي، يعني فقط نتصور هنا المدخل، يعني نجب أن أرجع لكم إلى المدخل. المدخل من هنا بالعصور الميلادية أو قبيل الميلاد، يعني احتمال حتى بالقرن الثالث قبل الميلاد، جرى تغييرات على المداخل، مداخل المعبد، وهنا أصبح المدخل الأساسي من هذا الاتجاه، بحيث الحجاج والزائرين كانوا يتجمعون هنا. نعرف ذلك من النقوش القانونية المنتشرة هنا، والتي توضح يعني زيارات المعبد والممنوعات.
اسمحوا لي هذا هنا على السور تجدون نقوش توثق بناء المعبد. المعبد لم يبنى في 10 سنوات أو 20 سنة، هو يعني أشبه خلينا نقول بالمعابد يعني المصرية العراقية اللي استمر سنوات طويلة والحكام ساهموا في البناء. على الأقل نعرف الكرونولوجيا تاعت بناء هذا المعبد من النقوش، فقط من النقوش 800 سنة، 800 سنة والناس تبني في هذا المعبد. إذن ذاكرة الحضارة اليمنية ليست فقط في النقوش الموجودة في داخل هذا المعبد، إنما أيضا حتى هذا مؤشر إنه جزء أساسي من ذاكرة حضارة اليمن قبل الإسلام. هنا بالرسومات تستطيعون أن تروا هنا كان المدخل، وهنا البيرستايل هول، وهنا يعني حرم المعبد. هنا تفاصيل، عندنا تفاصيل يعني قدسية المكان كانت تأخذ مراحل. إلى هنا مثلا عفوا كمان إلى هنا على ما يبدو كانت الأمور سهلة، بدون وضوء، بدون طهارة، بدون والى آخره. عند الدخول إلى الأنكس أو البيرستايل هول كان إجباري الطهارة والغسل، يعني هذا مهم جدا، الطهارة والغسل، ووجدنا أماكن للغسل وللطهارة في داخل هنا في هذه المنطقة. بالتالي هنا آخر مرحلة للطهارة، من يدخل من هنا عليه أن يكون طاهر تماما. وهناك في حوض كمان أيضا، حوض يبدو لأخذ يعني الماء ويعني كآخر طهارة. هذا من المدخل الذي ذكرته يعني بالقرون الأولى الميلادية. هنا بوابة علهان، يعني بوابة عمدان نسميها، هذه البوابة هنا عمدان باين، وهنا علهان نهفان، يعني بوابتين بناء على النقوش. يعني خليني أقول هنا تجدون يعني النقوش القانونية والآخره التي يعني تضبط مسائل الزيارة. هذه يبدو قاعة كانت للملك عندما يدخل أو كبار القوم، قاعة استراحة للكبار. يعني هذا نموذج من النقوش. عندنا عشرات النقوش التي توفق الحج إلى معبد أوام. معبد أوام كان مكة في زمانه. يعني عندنا نقشان يشيران إلى أن مدينة مارب وصنعاء محرمان، يعني كانت مدن بمعنى حرم، يعني مدينة مقدسة. كانت مدينة مارب مدينة مقدسة. القدسية الأساسية لقدسية المكان هي في هذا المعبد. وعندنا معلومات كما قلت جيدة عن الحج، وكيف كان الملك يأمر الجيش السبئي أن يتدخل للمساعدة في تنظيم أمور الحج. وعندنا من النقوش القانونية الكثير ما يوضح لنا هذه المسائل. هنا طبعا فقط يعني أنه أحد الكهنة يقوم بالحج في وثيقة كما ترونها من القرن الثامن قبل الميلاد. هذه حفرية المؤسسة الأمريكية لدراسة الإنسان بداية الخمسينات، كانت بدأت لمدة تقريبا 3 شهور ولم تستطع أن تكمل عملها نتيجة خلاف مع القبائل في ذلك الحين، لكن نشر أجزاء كثيرة من تلك الحفرية. هاي من حفرياتنا من المؤسسة الأمريكية لدراسة الإنسان ابتداء من 98 إلى 2006 ل9 مواسم. فوجدنا الكثير من النقوش التي عثر عليها في بداية الخمسينات ما زالت في مكانها. في ذلك الزمن بداية الخمسينات سرق الكثير
في ال9 مواسم يعني أنا قمت بتوثيق 500 نقش، منها تقريبا 200 نقش معروفة سابقا نشرها جام مطهر الإرياني أو آخرين، لكن هذه النقوش التي ترونها لا أريد أن أريكم كيف وضعها الآن لأنه سيكون محزنا، لأنه أعيد يعني رميها على الأرض، ولا نعرف حاليا كم عدد النقوش التي سرقت من المعبد، لأن فريق المؤسسة الأمريكية لدراسة الإنسان والمرحوم عبد الكريم الإرياني والدكتور يوسف عبد الله وبعدين يعني كافة فريقنا كانوا مجمعين على أساس أنه هذا يجب أن يكون المعبد متحف مفتوح، لكن نسينا يعني هذا الوضع. كانت لنا حوارات كثيرة مع المرحوم أيضا عبد عثمان غالب والدكتور يوسف والآخرين، لكن المعبد حاليا لا أعرف الحالة محزنة، نهب وسرق يعني بالمختصر. هذه أنا أحيانا أستخدم المصطلح الأرشيف الوطني اليمني قبل الإسلام، لكن ليس فقط لليمن، لأنه القبائل العربية وسط وشمال الجزيرة هي هنا. العلاقات مع بلاد الشام ومع بلاد ما بين النهرين، ما بين اليمن وما بين العراق القديم هي هنا. يعني أنا نشرت دراسة صدرت قبل فترة قصيرة عن العلاقات مع بلاد الشام واليمن بناء على نقش من المسائل الطقوس الدينية المهمة اللي هو المواكب الدينية. المواكب الدينية يعني هذا اسمه معبد هارونم في وسط مدينة مارب، يعني هذه المدينة، وهذا معبد أوام تقريبا 3.5 كيلومتر كان طريق المواكب. وطبعا احنا كشفنا نقش يتحدث عن هذا الطريق وعلى الحفاظ على حياة الحجاج، يعني القادمين والراجعين من على هذا الطريق، ولا نعرف يعني، وقد يكون لا ندري انه اذا ما كان هذا الطريق نسميه طريق المسبأ أوام، يعني هو طريق أوام الطقوسي الشعائري، إذا ما كان يعني خلينا نقول السعي، إذا ما كان للسعي لا نعرف تماما، لكن هذه المعلومات موجودة. هذا الجزء من هذا الإفريز الوعول للأسف فقد. كل هذه النقوش نهبت، يعني للمؤسف هذه البوابة دمرت، وكان الدكتور محمد الحاج قد زارها، زميل يمني من جامعة حائل، ونشر مقال عن الموضوع، عن أوضاع معبد أوام. لا أعرف إذا كان يشاركنا. المهم هذه بوابة علهان نهفان، هنا كان ثوران، هنا ثور وهنا ثور بحجم ضخم، وهنا نقوش على الألاباستر توثق هذه المسألة لكنها سرقت. بالنسبة للحج أهم ما فيه هي الطهارة، وعندنا نقوش حتى إذا ما دخل الشخص إلى المعبد وهو غير طاهر فعليه أن يعترف أولا، أن يعترف ويقدم كفارة. وهذه المجموعة من النقوش، يعني عشرات النقوش، يعني توثق لنا أيضا عن معبد أوام أن هذه المسألة الاعتذار للإله والالتزام بتقديم كفارة كانت موجودة. يعني ذكرت أنا القوانين، أرجع لها قصيرا، أنه أين هي موجودة. هنا قوانين الطهارة، مثلا في منها كان يمنع دخول الحيوانات، الجمال،
البقر والى اخره ممنوع تدخل، شيء طبيعي طبعا هنا عند المدخل. وفي قوانين اخرى، يعني هذا من القوانين اللي على ما يبدو كانت صارمة جدا، انه فليحذر كل من ارتكب جريمة ويدفع كفارة كل من جامع امرأة داخل المعبد والى اخره، او دخل المعبد وهو غير طاهر، او دخل الى المعبد يعني كل من دخل وبده يجلب ماء في جرة وهو غير طاهر لم يغتسل. المصطلح لم يغتسل هو يمر أيضا في النقوش. يعني لا أريد أن أطيل عليكم في هاي، لكن اثنين أكلوا الظفراء، هذا نبات معروف، نبات نتن تقول المصادر العربية، وأكل بصل صاحبنا ودخل إلى المعبد، انتقم منه الإله المقة وأصابه مرض يعني لشهور طويلة وما حد قدر يشفيه، إلى حد ما جاء إلى المعبد ودفع كفارة فشفاه الإله المقة. ممنوع أكل البصل في المعبد ولا أي رائحة نتنة. عندنا معلومات كثيرة. يرتبط بهذا المعبد مقبرة. المقبرة جنوب يعني جنوب المعبد، من ناحية يعني تقع في جنوب المعبد. أنا كان لي كمان شرف العمل لفصل مع المعهد الألماني لموسم في هذه المقبرة. تجدون أن المقابر برجية، أشبه من عنده خبرة في تدمر أو يعني هذه مقابر برجية وكلها موثقة على الجدران، موثق من هو صاحب القبر، وإذا كان له ربع القبر، إذا كان له إصبعين، يعني في مقادير الإصبع والى آخره. يعني قدر بناء على دراسة العظام أنه من دفن في هذه المقبرة حتى الآن، يعني من المقابر التي حفرت هي جزء بسيط، أنه كانوا تقريبا 20,000. يعني الملوك لا نعرف عن مقابرهم إلا احتمال يسمى الموزوليوم جنب المعبد، أنه قد يكون لملك، لكن في هذه المقبرة لا تذكر لنا عن اسماء الملوك. لكن من هؤلاء علية القوم كانوا يحطوا يعني يرسموا الوجه ويكتبوا يعني اسمه فوقه، يعني اسم الشخص الأول والى آخره، ويرسم وجهه. وبعدين هذه الوثيقة التي توثق أصحاب القبر، مثلا هاي الفترة الزمنية بناء على الخط يمكن 400 قبل الميلاد. هنا تجدون يعني من بعض هذه الوجوه. أيضا عندنا شواهد القبور، وكلها يعني وكلها فيها وجوه من الألاباستر مثبتة في الداخل. هذا يعني شاهد قبر لصبية، يعني عندنا أقول دائما بالعربية تماضر. هذه الصبية اسمها تواضح، يعني تواضح من وضحة. يعني كما ترون هذا نموذج للمقابر. انتقل قصيرا لمعبد أوعال سرواح. معبد يعني مدينة سرواح 40 كيلومتر غرب مدينة مارب، كان يعتقد لفترة طويلة أنها العاصمة، لكن يعني الآن الناس يتفقون على ما يبدو أنها كانت عاصمة إدارية وليست العاصمة الحقيقية للدولة، لأنه كان الاعتقاد أنه في البداية سرواح ثم انتقلت إلى مارب. المتخصصون لا يميلون إلى هذا الطرح، إنما قد تكون سرواح حقيقة هي يعني عاصمة إدارية. معبد أوعال سرواح هذا اسم المعبد كما يرد في النقوش، وهنا تجدون أن المعبد شبه كامل، يعني الإفريز هذا الأخير يعني فلنتصور أكثر من 10 أمتار الارتفاع ما زال موجود هنا من الداخل.
التوثيقات الأولى كانت أحمد فخري، ويعني بالدرجة الأولى ما وثقه أحمد فخري، والحفريات الألمانية في بداية التسعينات، ثم رجعت بعد 2000 الحفريات الألمانية وكشفت عن المعبد وأجزاء كبيرة من المعبد. صورة جوية يعني تقريبا اللي نتصورها. طبعا هذا المعبد ليس بضخامة معبد أوام، وأحيانا يعني يقيمونها من خلال الأعمدة، يعني معبد حروم 8 أعمدة وأضخم. هنا يعني هو ناقصة هنا أحد الأعمدة، هي هذا من 6، في عندنا معابد 5 وفي 4، يعني هذه المعابد الموجودة. فهذا معبد سرواح عندما زاره أحمد فخري بال47 حزن كثيرا وقال إنه يستخدم كزريبة غنم يعني. ويعني هذه ظروف مختلفة في زمانها، واليوم تغير الوعي حقيقة عند الناس وكثر المختصون. من أهم الاكتشافات التي كشفت في هذا المعبد في سرواح اللي هو نقش يفع أمر بن يكرب ملك. هذا كشف في 2005. يعني هذا أقدم أضخم أطول نقش وجد في اليمن إلى حتى الآن. وهذا المكرب يذكر في زمن سرجون الثاني. يعني هذا نهاية يعني هل هو 710 700 وكذا، يعني لا نعرف تماما، إنما يذكر عند سرجون الثاني. وأيضا فيه فتوحات لهذا المكرب وتوحيد قطاعات جغرافية ممالك صغيرة من اليمن إلى الدولة السبعية. هذا كرب إيل وتر 685 قبل الميلاد، يعني خلينا نتصور يعني فترة سنحريب، أنه نقش كان إلى حد قريب هو أهم نقش في جنوب الجزيرة، يعني أهم نقش سبائي. علينا أن نتصور 1000 كلمة يعني في النقش. في الوقت الذي حصل عليه جلازر النمساوي ونشره، حصل على استنباج، ما يسمى استنباج الغرة في نهاية القرن ال19. كان وضع النقش طبعا كثير أفضل. تجدون ما خرب منه بعوامل الطبيعة بعد ما كشف، لأنه هذه الحجارة عندما تكشف ولم يحافظ عليها بمواد، يعني البعثة الألمانية حاليا تشتغل على هذا الموضوع وقامت بإصلاح الكثير في هذا المجال في سرواح. لكن كما ترون أنه خلال 100 عام خرب كثير من هذا هو أيضا النقش. عرش بلقيس أو معبد برآن، نعرف أنه اسمه برآن لأنه مكتوب على هذا العمود أهدى كذا كذا في معبد برآن الذي يعني نحن فيه، فلذا هذا اسم المعبد. تماما بالنسبة إلى تاريخه هذا ينطبق على معبد أوام. يعني أنا قلت النقوش تذكر كذا، لكن معبد أوام الاحتمال القوي أنه يعني في النصف الثاني للألف الثاني قبل الميلاد، يعني تماما مرافق لمدينة مارب. قد يكون القرن ال12، قد يكون ال13، قد يكون قبل أو بعد بشوي، لا أعرف. صعب الحكم، يعني خلينا نقول صعب الحكم. لكن معبد برآن من نفس الفترة حفره المعهد الألماني وكشف فيه أيضا عدة طبقات. هو أيضا صراحة أصغر لكنه تحفة فنية. وعندنا الكثير من النقوش من هذا المعبد. وأحد هذا النقوش، بالأحرى مجموعة من النقوش،
تظهر بشكل واضح على أنه كان نوع من استقبال الوحي في هذا المعبد. يعني يطلب من الإله كذا كذا ويقول أنا يعني الكاهن هنا هو الذي استقبل هذا الوحي. طبعا نعرف أن الوحي في اليمن القديم قد يكون يعني يستقبله شخص عادي، يعني الشخص العادي الذي يذهب وينام في المعبد يعني للاستخارات قد يستقبل أيضا مثل هذا الوحي، خاصة يعني نعرف مثلا في استخارة حربية للحروب، يعني إنه الملك يرسل واحد ينام في معبد أوام في مكان لا نعرفه تماما، ويقول بعد يومين ثلاث إنه جاء المخا وأخبره لا يعني لا غبار، دع الملك يقوم بهذه الحملة العسكرية. نعرف هذا موجود في ثقافات كثيرة. صورة أخرى لمعبد أوام برآن، هذا يجب أنا أن أسرع في رأس على أعلى قمة جبل البلق الأوسط يوجد مربط الدم، وهي في مجموعة من النقوش نشر منها نشرها بعضها الأستاذ مولر، أنا كان لي فرصة زرته مرتين. هو كهف ولكن حوله وما فيه في نقوش على ما يبدو كان للطقوس الدينية. هذا أحد المعابد 800 900 لا نعرف، قد يكون 1000 قبل الميلاد، أيضا في قمة ليس بعيدا عن هذا الكهف في قمة جبل بلق الأوسط. هذا معبد يعني معرب له اسم المساجد في وادي الجوبة. للأسف هذه الصورة غير موجودة الآن. أول من عرف الباحثين بهذا المعبد هو أحمد فخري في زيارته بال47 ونشر عنه باللغة العربية. لاحقا الألمان عملوا على ذلك. هكذا هذا شكل المعبد حاليا دمر. يعني أنا سأوجز سريعا، يعني لا أريد الدخول في أهمية الكتابة فكثير هذا معروف لديكم، فقط الإشارة أن النصوص الموجودة لدينا فيها كافة مناحي الحياة، فيها القانوني، فيها الرسائل والعقود والأدبي والجوانب الدينية، ذكرت عن الحج والآخر. فهذا بعكس شمال الجزيرة، شمال الجزيرة النقوش الصفائية ذات طابع شخصي. هنا هذه مرتبطة فيها أشخاص لكنها مرتبطة بدولة، يعني هذا مؤسسة، يعني هذا مهم جدا. فقط لمن لهم على علم كثير بهذا، يعني هذا الخط المسند، هذا الزبور، فقط إشارة. لكن هذه مسألة ما زلنا يعني يحتار فيها العلماء. جبل البلق الجنوبي يعني مقابل مارب، هناك مجموعة من الصخور، عشرات النقوش تقريبا من فترة السبأ القديم، يعني 800 ل 600 قبل الميلاد، وفيها يعني تقريبا سماها العالم الألماني فون بيسمان شجرة العائلة الملكية، لأنه فيها الجينيولوجي تاعت الحكام، غالبا ما تذكر أنه يعني سنة الإله عثر سقى سبأ، يعني عندما جاء فيض من الإله عثر اللي هو الإله الأكبر في جنوب الجزيرة، وسقى الوديان والحقول وسقى سبأ. ففون بيسمان هو اقترح قد يكون هناك معبد قريب لهذه النقوش، أو أنه أنا صراحة أنا أعتقد أنها قد تكون لها علاقة فقط بطقوس المطر، هكذا ترونها عن قرب من السبأ القديم. هذا نموذج منها، ليس عندنا وقت. هذا يعني هذه الصخرة كلها مكتوبة بهذه النقوش كما قلت.
عشرات. لكن اسمحوا لي أن أختم بمسألة شوية مختلفة، إنه ماذا نستفيد من النقوش عن حضارة سبأ ومملكة سبأ. حقيقة تساعدنا في معرفة يعني البناء الهرمي للمجتمع، وكيف يحكم المكرب عنده بعدين طبقة النبلاء من العشائر، عندك طبقة الكهنة، عندك طبقة التجار، وعندك طبقة الأقيال اللي هم غالبا رؤساء يعني القبائل. بعدين عندك طبقة المزارعين، وهذه طبقة أيضا مهمة في المجتمع. والطبقة السفلى هي الأتباع أو الموالي، أشبه بالموالي. عندنا كثير هم ليسوا مهضومين الحقوق تماما، لكنهم يعملون تحت مظلة شخص نبيل، يعني أشبه بالموالي في التاريخ العربي. وعندنا طبقة العبيد محدودة جدا ولا يجوز المبالغة فيها. عندنا يعني كم من نقش. يعني هذا أحببت أن أشارككم بها الفكرة، أنه يعني فكرة الدولة السبئية إنها هي فيدريشن لشعب سبأ، هو شعب سبأ الأساسي. وبعدين يعني الشعب هو وحدة، خلينا مدنية، يعني هي قبيلة مستقرة. ممنوع نخلط مع طبقة البدو، لأنه البدو يسموهم في النقوش أعراب. والوحدة الأساسية أو النواة الأساسية اللي تعتمد عليها يعني فكرة الدولة هي الهجر، اللي هي المدينة، اللي هي الأربن، يعني اللي فيها يعني المصطلح مدينة يعني بأنواع مختلفة، بس اللي هي فيها الحرفيين وفي كذا بالتعريف. يعني هي دومينستيك كوميونيتيز. الذي يحكم هي يعني قبائل سبائية ومن تحالف معهم. هناك مجموعة فيشان والآخرين، هذه قبائل غير سبائية إنما متحالفة. إنما فكرة الحكم هي أخوة المقا، يعني العهد مع الإله المقا هو أخوة. لأنه عندنا نقوش يوم أخوى المقا كذا كذا. الأراضي المفتوحة لدولة سبأ كانوا يسموها هي للمقا ولشعب سبأ، وبما معناه لمن دخل في أخوة سبأ. فأخوة المقا الإله القومي للدولة السبئية هي الأساس. هنا المكرب من يقوم بتوحيد الشعوب، هذا مهم جدا. هو حاكم من يعني موحد الشعوب، قائد تحالف الشعوب، حتى نفهمه تماما. صحيح أنه قرب من أفعال التقريب في اللغة العربية ويعني موجودة، لكن لكي نفهمها باللغة العربية تماما يعني هو موحد الشعوب. وشعار الدولة الله، الوطن، الملك، هو موجود في الدولة السبائية ولو بتحريف بسيط. يعني الإله المقا هو الإله، المكرب هو كرب الوتر أو غيره، يعني هو يكون يعني ما كان في تقديس للملك أو المكرب، إنما هو الذي عنده القدرة أن يتواصل. وشعب سبأ هو الأساس. يعني هنا أيضا سريعا إنه القصر الملكي للمكرب في عنده ذراعين، إداري ومعابد، يعني حتى نفهم. يعني عندنا الجيش، عندنا القطاعات الزراعية، عندنا دوميستيك الهجرز، يعني هاي بإدارة. وعندنا المعابد في الجزء الثاني اللي هو عندنا الكهنة، وعندنا شو نسميها أوقاف المعابد. كان في أوقاف للمعابد وتدفع العشر والى اخره.
فالمكرب كان هو عنده يعني الجناحين، انه يدير المعابد يعني بالكهنه وبأراضي المعابد، وعنده الجزء الإداري. وما كان يسمى سابقا من اقترحها وقتها رودو كناكس بداية القرن العشرين أن المكرب هو الكاهن مثل إنسو في جنوب بلاد ما بين النهرين. هذه انتهت من السبعينات، وجد العلماء أنها لا تتفق، رغم أنه رودو كناكس هو مؤسس هذا العلم، هذا العالم النمساوي، يعني أول من خلينا نقول عرف الناس على طريق في هذا العلم. هذه المرحومة ماريلين فيليبس وزيارة أحد الطلاب، يعني كان لنا لحظات أيام الشمس بمسائل مفرحة، ومنها زيارة هؤلاء التلاميذ. وهذا صراحة هام جدا في هذا الإطار أن نربط الآثار ونسعى لتطبيق علم الآثار المجتمعي، أن نربط الآثار بالمجتمع كي نحميها وكي يفهم الناس أن هويته. يعني هذه المسألة، وهذه صورة أخيرة. كلمتي الأخيرة أن مارب يعني جوهرة الحضارة العربية، هي جزء أساسي من قلب الحضارة العربية. الوضع الموجود في مارب لآثار مارب والآخره محزن، وأنا أرى أمامي صديقنا الدكتور مبخوت المهتم، يا مرحب. المهمة تقع أنا أعتقد على عاتق، يعني أقول رقم واحد الآثاريين اليمنيين، عليهم أن يتحركوا في الوطن وخارج الوطن للدفاع ولحماية جزء أساسي من هوية العرب. سد مارب، معبد أوام، برآن، صرواح وغيرها، في كل زاوية، في كل مكان، على كل صخرة حوالين مارب هناك أثر. يعني أنا ليس عندي مجال أن أريكم بعض المسائل الأخرى، لكن هناك أثر. وأشكركم على إصغائكم، ولكم نعمة، يعني بالسبئية لا تبتعد كثيرا عن العربية، ولكم كل الخير يعني. فشكرا. شكرا جزيلا دكتور، شكرا جزيلا دكتور على هذه المحاضرة القيمة. وأنا كنت دوما أتساءل لماذا العرب ليس لديهم حضارة؟ كانوا يعلمون فقط أن العرب هم سكان الصحراء ولا يعرفون الكتابة ولا القراءة وليس عندهم مفكرين. فعلا دكتور أجلتنا في هذه في الجزيرة العربية، جنوب الجزيرة العربية، وأريتنا كم العرب هم عندهم مهندسين، عندهم كتاب، عندهم مفكرين، وأضخم وأقدم 3 مكتبات في العالم هي في الجزيرة العربية. شكرا جزيلا لهذه المحاضرة. والآن لا أريد الإطراء كثيرا دكتور، حضرتك يعني قيم في هذه الأمور، وفعلا الحمد لله تخطى الحدود. لا أسمعك دكتور، لا أسمعك. لماذا؟ المشكلة عندي يمكن. نعم أسمعك الآن. نعم. السلام عليكم. إذن ألو نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلا. هنا جميل. نعم. الحضور الكريم مساء الخير. مين معي عم يحكي هلا؟ السلام عليكم. الدكتور محمد المرقطن على محاضرته القيمة والماتعة والثرية، والشكر موصول لأبينا الأب دكتور جميل حنا اسكندر. حقيقة فعلا سياحة وجولة ماتعة مع السلام عليكم. حضارة مأرب واليمن أمتعنا بها الدكتور المرقطن، وشيء من قلب ما آل له الأمر من ما وصل إلى
التدمير بعض يعني المناطق والمعابد والمواقع الأثرية. طبعا هذا شأن أيضا العراق وسوريا وغيرها. كثير ما المشكلة ماذا يحصل؟ الصوت سليمان ماذا يحصل؟ تفضل دكتور يبدو أنه أكمل. الصوت أغلق عند المتحدث، فلهذا السبب. ما المشكلة أستاذ؟ الصوت عند الشخص اللي عم يتكلم صار في أو خرج أو هيك شيء. تفضل أستاذ الدكتور جميلي، تفضل. ممكن إنه الدكتور لحسن أوري اللي هو مدير الجلسة يستقبل المداخلات. يلا تفضل بحسب رفع تفضل. الأيدي. يعني أي شخص عنده يرجى من أي شخص عنده أي استفسار أو أي سؤال أو أي طرح يرفع يده، الدكتور لحسن أوري راح يستقبل هاي الاستفسارات. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم من السلام. أعتذر، لابد من كلمة في البداية قبل أن أنتقل إلى توزيع يعني الأدوار على السادة الباحثين الحاضرين يعني التفاعل مع. نعم سأعطيكم الكلمة دكتور، لأن فقط أعتذر في البداية لأنني لم أتمكن من الالتحاق، لأنني كنت بالكلية ووصلت على وجه السرعة يعني تسيير هذه المحاضرة، والتي أشكر من خلالها البروفيسور محمد مرقتين من جامعة مناصير، الذي في الواقع قام بجولة علمية دقيقة وجد مفصلة في فضاء الجزيرة العربية، وخصوصا في منطقة مأرب وبلادي وفي مدينة سبأ. إذن فكانت الرحلة هي رحلة موفقة، رحلة علمية دقيقة مهمة، توصلنا من خلالها إلى الكثير من المعلومات التي في الحقيقة يجهلها البعض منا من غير المتخصصين في مجال الآثار. فمن هذا المنطلق نشكر جزيل الشكر الدكتور محمد مرقتين على هذه المعلومات القيمة، وعلى هذه يعني المعطيات الجديدة، والتي أكدت بالفعل على أن هناك يعني تراث أثري لا بد وعلى الباحثين العرب بشكل عام من الاهتمام به، لأنه تراث يحتاج إلى العناية الكبيرة لكي لا يضيع، كما وصل إلى ذلك الدكتور محمد مرقتين في آخر مداخلته، بحيث يعني أشار إلى أن هناك العديد من الآثار التي تضيع في هذه المناطق، لأن في واقع الأمر الآثار هي تلك المرآة التي تعكس تاريخ هذه المجالات التي نحن بحاجة إلى التعرف عليها. إذن شكرا جزيلا على المحاضرة القيمة، وأنتقل لإعطاء الكلمة للسادة الأساتذة الحاضرين في هذا اللقاء العلمي الوازن، وأبدأ بالدكتور مخبوط. الدكتور مخبوط محتم، يتفضل. دكتور مبخوت. دكتور مبخوت تفضل بفضلك. جميعا. وعليكم السلام. حاول يكون الصوت شوية مرتفع دكتور لكي نسمعك جيدا. دكتور مبخوت الصوت غير واضح. دكتور ممكن الصوت لا يصلنا، لا نسمعك. السلام عليكم. وعليكم السلام. دكتور محسن، اسمعوني انا اسمي مأرب. يمكن ترجع له من بعد يعني ما يحسن الصوت، يعني افضل، لانه سامعين شيء يعني.
دكتور إذن دكتور مخبوط في انتظار إعداد الصوت، ننتقل إلى باحث آخر لكي لا يضيع منا الوقت، ونعطي الكلمة للأستاذ محمد بعبيش. تفضل دكتور محمد بعبيش. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام دكتور محمد، تفضل. أيوة السلام عليكم. لا رجع عند مبخوت. أيوة الصوت. أوكي. تفضل دكتور محمد لكي لا نضيع الوقت من فضلكم. والله أنا استفساري فقط يعني بعد هذه المحاضرة القيمة، لماذا لا يكون هناك بعثات أثرية مشتركة من الدول العربية كل في تخصصه بتمويل عربي لكي نكشف هذه الحضارات؟ دكتور محمد مرقطين. شكرا جزيلا دكتور محمد. أنا أجيب سريعا. أظن بأن الدكتور محمد مرقطين نقوم بجمع المداخلات يعني والأسئلة، وبعد ذلك أوكي. جيد. نعطيكم الكلمة للإجابة على جل الأسئلة التي طرحت. إذن ننتقل إلى الدكتور جبران، تفضل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. أولا الشكر الجزيل موصول إلى كل القائمين بأمر هذه الورشة العلمية الأثرية والتاريخية، وأخص ذكرا الأستاذ محمد مرقطن. فقط يعني أنا ليس عندي تدخل، فقط أردت أن أقول له أن حال آثارنا في الدول العربية هو نفس الحال الذي أشار إليه. الآن كل آثارنا تنهب وتسرق أمام أعيننا، ولا أحد ولا رقيب ولا مسؤول عن هذه الآثار. نحن هنا في الجزائر مثلا عندنا الكثير من المعالم الأثرية التي نهبت وسلبت جهارا نهارا، ولا أحد لا من الطبقة المثقفة ولا حتى أي تدخل من أي جهة كان للحفاظ على هذا الموروث الثقافي. فربما هذه الندوات وهذه الدورات تقوم بعملية نشر الوعي لدى أوساط النخب ومن يسمعها ومن يتدخل في هذه الأمور، لكي ربما تأخذه الأنفة لحماية هذه الآثار في أراضينا العربية والإسلامية ككل. وشكرا لكم دكتورنا الفاضل. شكرا جزيلا دكتور جبران. أنتقل إلى الدكتور مبخوت. رفعت إيدي. نعم تفضل دكتور مبخوت. نعم. بالنسبة للأساتذة فقط رفع الأيدي بيكون بالخيار الموجود أسفل الشاشة على الآيكون أو السمايل الموجود، تضغط رفع الأيدي على أيقونة رفع اليد، وليس رفع اليد على الكاميرا. لكنه لا يؤخذ بها أيضا، يعني أنا رافعة يدي من زمان. تفضلي دكتورة حتون. أوكي. دكتورة حتون الفاسي. طيب شكرا جزيلا. تفضلي. تحية لدكتور محمد ولهذه المحاضرة اللي أكثر من شيقة، اللي شاركنا فيها كل تفاصيل رحلته الطويلة والرحلة التاريخية هذه الطويلة أساسا، يعني سواء هو قام بها أو استعرضها. أكيد أنه متوقع سؤالي. إحنا هنا بنتكلم عن زيارة في ديار ملكة سبأ، وما سمعنا كثير لا عن ملكة سبأ ولا عن أخوات سبأ ملكة سبأ، فيا ريت تتكلم لنا عن المرأة السبأية. أنا عارفة أنه عندك أنت كثير من البحوث حولها، لكن يعني أعتقد عشان تكتمل الصورة نحتاج أنك تكمل لنا الموضوع حول المرأة. شكرا دكتورة هتون. أعطي الكلمة مرة أخرى للأستاذ حمزة. عفوا أنا رفعت إيدي بس مش عارفة الإشارة مش راضية تطلع عندي. مرحبا دكتورة، انتظري فقط سأعطيكم الكلمة جميعا إن شاء الله. تمام. السلام عليكم. وعليكم السلام. أولا نشكر الدكتور محمد مرقطن، ونشكرك دكتورنا الحبيب على ما تقوم به يعني من الحضارة العربية ككل، يعني الحضارة العربية من أقصى الشرق إلى أقصى الغرب ومن جنوبها إلى شمالها. سؤالي للدكتور محمد مرقطن، عندي سؤالين. السؤال الأول، هل هناك علاقة بين الإله عشتار وبين عشتار في بلاد الرافدين؟ هذا السؤال الأول. السؤال الثاني دكتورنا الحبيب،
هل في حضارة سبأ كان هناك حرية دينية أم أن الآلهة كانت حكرا على المنطقة وأكثر؟ شكرا. لم أسمع، لا ما سمعت السؤال الثاني. السؤال الثاني، هل كان هنالك حرية خليه يغلقوا الميكروفونات يا أخي. من فضلكم السادة الحضور الكرام، من فضلكم إغلاق الميكروات ونترك فقط الميكرو لمن يتحدث أو لمن يأخذ الكلمة من فضلكم. دكتور محمد، السؤال الثاني، هل كانت في حضارة سبأ هناك حرية دينية أم أنه كانت الآلهة حكرا في سبأ على المقة وعثار؟ وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. أهلا دكتور محمد، أنا طالبكم من محافظة مأرب اليمن. أهلا وسهلا. طبعا عندي سؤالين. السؤال الأول، هل تسمعني؟ نعم نسمع. السؤال الأول، يعني لماذا سمي معبد عوام بمحرم بلقيس، مع العلم أنه لا يوجد أي نقش يدل على هذا الشيء؟ أوكي. دكتور محمد أسأل. جاني الدور. أنت كان انقطع شكرا دكتور محمد. لدي 4 أسئلة لن أتنازل عن واحدة منها. الأول، ذكرت لنا النقش الذي يوثق ملكية مأرب ويحصر استخدامه والري، هل كان بمثابة الوقفية والطابو والحمى؟ ممكن يكون يمثل أقدم حمى في النصوص. المنطقة المقدسة، وسبقني الزميل من اليمن الذي تسمى محرم بلقيس أو معبد عوام، هو يعني يبدو أنه تحصينه ليس دائري منتظم، يعني يبدو أنه شبه دائري. النصوص القانونية التي ذكرتها دكتور تنظم. نعم بيضاوي. نعم، النصوص القانونية التي تنظم، يعني ذكرتها تنظم الحج، هل وردت ألفاظ مثلا أنت ذكرت ألفاظ الطهارة والغسل، ماذا يعني ما هي صيغة الطهارة والغسل؟ ماصو أم عماذ أم اصطباغ أم من أي لفظة يعني؟ السؤال أيضا الثاني، هل كانوا كما الحمص في مكة لا يقطون، لا يأكلون الدهن أو الأقط أو لا يحتمون من الشمس كما طبقة الحمص في مكة قبل الإسلام؟ هل فيها محطات استراحة، مواكب استلام شيء يعني مقدس، رفادة، خانات؟ هل كانوا يطوفون ويستلمون ركن مقدس؟ يعني يا ريت نريد يعني منك بعض الاصطلاحات وأدبيات الحج في هذا الصدد. ذكرت 1000 مفردة. نحن في هذا المحرم كأننا أزاء هذا النقوش أننا أزاء يعني أشبه بما يكون بالمعلقات التي ذكرت، يعني كما نفت الباحث ستيفان ديل أن الجناين المعلقة ليست كما زعم هيرودوتس في بابل بل في نينوى في قصر سنحريب تلقوينجق على نهر الخوصر. أرى أن المعلقات هنا في اليمن وليس في مكة أو معلقات الكعبة، طالما هذه النقوش والنقوش الكتابية والتأسيسية تحيط بهذا المحرم أو المعبد. ذكرت المقابر البرجية وهو ما تذكرنا كذلك، بالإضافة أن ذكرت بمقابر البرجية في تدمر يوجد لدينا في الحاضر جنوب الموصل. سؤال أخير دكتور، الوحي، ذكرت الوحي بأي صيغة ورد بالسبائية الوحي؟ أخير ملاحظة، ألمس كذلك نظام المؤاخاة بالمقى بما يذكرنا بصيغة وإلى ثمود أخاهم صالحا أو شعيبا بعربية القرآن كما في النصوص البابلية في العصر الكلدي البابلي والإخميني، أخو مدينة بابل، أخو مدينة كفرو أو اللي هي كفري أو كفرو. وشكرا وعذرا على الإطالة دكتورنا الغالي، شكرا جزيلا. شكرا دكتور عامر. أعطي الكلمة مباشرة للدكتورة نوال محمد. لا أنا أعتقد يكفي، حتى لأنه في أسئلة كثيرة.
إذا نعم، اعمل طبعا دورة ثانية وثالثة ما في مشكلة، لأنه كثرت الأسئلة. ونعطي الكلمة للدكتور محمد مرقطي للتفاعل مع هذه هذه الأسئلة. شكرا دكتور، شكرا، تفضلوا. يعني شكرا للجميع على هذه الأسئلة. خليني أبدأ في الأخ اللي عرف نفسه هو طالب من مارب. لماذا سمي معبد أوام محرم بلقيس؟ يعني أولا معبد أوام، الاسم أوام، الميم هذا يعني زائدة، فهو من أوى يأوي، فهو الملاذ للناس، لذا هذا اسمه معبد أوام. بالسبعية بدنا نحط الميم. لكن متى سمي محرم بلقيس وما لحق من ذلك من خلينا نقول من شطحات، لا نعرف تماما. أنا كشفت كتب التراث، لا يوجد محرم بلقيس في كتب التراث. على ما يبدو أنه أنا بستخدم مصطلح أنه هو الاسم الفلكلوري لمعبد أوام. من الأسماء الفلكلورية أيضا معبد الشمس، سموه أيضا معبد الشمس. فهذا الاسم لا أتوقع أنه يتعدى القرن ال19، لا أدري، لكن هل له علاقة يعني بزمن زيارة غلازر أو على آخره، أنه ربطه ببلقيس؟ بس أنا أعتقد أنه من اختراع أهل مارب لهذا المعبد وليس قديما. يعني اسم بلقيس صحيح معروف في التراث، كما تعرفون هو غير مذكور في القرآن الكريم، ولكن الاسم هو من اختراع الإخباريين العرب بلقيس. لكن متى وضع هذا المحرم إلها لا أعتقد أنه يتعدى القرن ال19. هذه نقطة. نقطة دكتورة هاتون، يعني المرأة السبائية، العنوان هو في ديار ملكة سبا، فنحن في الديار، احنا التزمنا في الديار. طيب. احنا في الديار. لكن أنت محقة. أنا غالبا ما أدخل هذه المسائل طبعا في أي محاضرة، لكن أنا أكتفي بالقول بأن محاضرتي اللي مع الأستاذ الكلام يعني كافية ووافية لإعطاء صورة عامة كمحاضرة. لكن أنا أقول أنه ما زلنا بحاجة إلى الكثير من العمل على مسائل المرأة، ليس فقط نشر النصوص إنما دراستها. وأنت محقة في نقدك، ودعينا نعمل فعالية جديدة عن الموضوع. في الأستاذ حمزة عثر وعشتار وحرية دينية. صحيح، عثر وعشتار، عشتار بلاد ما بين النهرين، وعفتر جنوب الجزيرة، وعفتر أوغاريت، وعشترت اللي تظهر غالبا عشتروت في الكنعاني. كلهم من نفس الفصيلة، يعني كلهم نفس الإله إلى حد ما، لكن هذا الإله أو هذا المعبود يظهر أنثوي ويظهر ذكري. في الجنوب يظهر في جنوب الجزيرة غالبا يظهر مذكر، الإله عثر، وهو الإله الأعلى لكافة الممالك. لكن على الأقل عندنا حاليا مجموعة من النقوش الذي يذكر فيه عثرت مؤنث في حضرموت وغيرها. يعني عندنا نقوش جديدة تظهر الطبيعة الأنثوية في عثرت. هذه واحدة. بالنسبة ل يعني كما قلت إنه حتى كمذكر في أوغاريت. بالنسبة لعشتار طبعا لها كمان أكثر، لها طبيعة الحربية والآخره، والطبيعة الأنثوية والحب والآخره.
فيعني أنا أؤيد وجهة النظر أنه كلهم يتبعون لنفس الإله السامي القديم. أسترته حتى عبدت في مصر على فكرة، يعني هاي مع الكنعانيين ولا أصلا. الحرية الدينية، نعم كان عندهم حرية دينية. المعبد، معبد الإله المقا اللي هو أوام، أولا عثر الإله الأكبر كان يعبد فيه، وكانت هوبس الإلهة على ما يبدو زوجة عثر، كانت أيضا معبود تعبد في المعبد. وهناك مجموعة كبيرة من الآلهة، خاصة فترة ملوك سبأ وذيريتان والآخره، كانت تعبد في المعبد. ومنها مهم كمان الآلهة اللي نسميها آلهة القبائل أو آلهة الشخصية أو الآخره كمان كانت موجودة. فأنا أعتقد أنه ما في مشكلة، لكن لا ننسى أن الحروب الفتوحات خلينا نسميها تجاوزا، كرب إيل واتار ولا يعني يتع أمرة، كانت كلها أيضا باسم الإله. يعني عثر هو اللي بيأخذ الغنيمة، حتى من بعض الغنائم بمراحل متأخرة اللي كانوا خلينا نقول يحرسوا القوافل والآخره، كان لازم يسلموا شيء لمعبد أوام، يعني للإله المقا. فقضية السمة الحربية كمان موجودة. يعني أكتفي بهذا القدر البسيط. يعني بعثات عربية في اليمن للأسف غير موجود. هناك مبادرات سابقة، نعرف من 36 زين اللي هو أستاذ الجغرافيا المصري اللي قام في بعثة وكان معاه خليل يحيى نامي بال36. وخليل يحيى نامي جمع نقوش من شمال صنعاء ومن مناطق أخرى، وعمل فيها الدكتوراه بالعربي، وهي أول دكتوراه باللغة العربية عن النقوش يمكن السامية بشكل عام، مش بس اليمنية القديمة. وخليل يحيى نامي يعتبر من الأساتذة الكبار. رجع هو في بعثة من جامعة القاهرة لمخطوطات يمنية، وبداية الخمسينات بعد أن تركت محرم بلقيس معبد أوام، البعثة الأمريكية أيضا راح يعني أرسلته الحكومة اليمنية إلى مارب وقام بتوثيق بعض النقوش. المهم في بعثات، في كمان بعثة عراقية بداية السبعينات يعني ومنشورة، يعني هاي مسح يعني خفيف. حصلت محاولات في بداية التسعينات لا تمنع أن تكون بعثة دولية بما فيها العرب، يعني كان معاوية إبراهيم حاول يرتبها، لكن للأسف ما زبطت. لكن يجب كمان التشديد أنه كل البعثات هذه الأجنبية هي بعثات مشتركة، يعني ألمانية يمنية، يعني ولو أنه الجانب طبعا الأساسي لما يكون ألمانية هو الألماني اللي لكن لا يوجد بعثة بدون مشاركة جادة من الجانب اليمني. منها مثلا معبد أوام كان هناك حضور كبير للفريق اليمني ضمن الحفرية. لكن نتمنى ذا كينج يعني انه يصير. اوكي، اسئله الاستاذ الجميلي هي مجموعه، ساحاول ان اختصر. نقوش على حائط المعبد، هذا ملاحظه مهمه جدا. يعني انا طرحت سابقا في محاضرات انه هذه النقوش اللي حول معبد أوام قد تكون هي الأساس في الكتابات التي لاحقا عملت على المساجد.
في الفترة الإسلامية المبكرة ولاحقا، لأنه لا نعرف من تراث الشرق القديم بمعنى الكلمة أنه حول المعبد أن يكون هناك نقوش بهذه الطريقة. هذه نقطة. بالنسبة للمعلقات، طبعا حقيقة المعلقات أساسها يعني في عمليا أثريا ما وجدناه هي في الحضارة السبائية بالدرجة الأولى، يعني طبعا في حضارات اليمن بشكل عام. في معبد أوام وجدنا مجموعة من هذه اللوحات في مكانها الأصلي من البرونزية مثبتة بالمسامير، لكن ما يخفى على الزائر الإنسان العادي لما يزور المعبد سوف لا ينتبه لبواقي المسامير الموجودة على الحيطان في كل مكان وعلى الأعمدة. ويعني أنا أثناء العمل وقت قمت بإحصائها وبتصويرها تصوير دقيق بحيث نستطيع يعني نتوقع في بواقي المسامير البرونزية موجودة، بواقي المسامير موجودة. لذا هذه المعلقات في مكة لاحقا، وليس أنا لا أعتقد أنها خطأ، إنما هي تقاليد لاحقا دخلت الحجاز من الجنوب، يعني لأنه لا تنسوا رحلة الشتاء والصيف دمجت كثيرا بالفترات الأخيرة. طريق اللبان هذا دمج كثير بالثقافة. ولا ننسى، يعني أنا طبعا ليس كل ما عندي أنا طرحته، لكن لا ننسى محرم بلقيس وحرم مكة. هناك كثير من خلينا نسميها من المسائل المشتركة، يعني دخول متى الإحرام كان في نوع من يعني بحضارة يسمى الأوثان. هذه الأوثان كانت على بعد حجر الحدود على بعد 100 متر أحيانا، وجدت في مكانها في بعض المعابد، يعني في معبد معيني وجدت هذه الحجارة، ومعبد أوام موجود عندنا في النصوص، لأنه لم نستطع أن نكشف عن الوضع حتى الآن. وهذا الوثن هو ليس فقط حجر حدود، كان يستخدم أيضا للذبائح وأحيانا كمذبح، لكن يعني المصطلح وثن ليس له علاقة لاحقا بوثنية العرب. هذا تجير وتغير دلالي ممكن يكون حصل، لأنه ما في عبادة لوثن في حضارات الجنوب. المهم هذا نقطة. الطواف، كان هناك سيدة نمساوية ماريا هوفنر اقترحت مرة أنه قد يكون طواف في معبد أوام، لكن صراحة من الحفريات، وخاصة إذا بده يكون طواف ممكن يكون بالداخل، يعني المعلومات التي بين يدينا لا تجزم. وكان في مصطلح يعني بالنقوش السبائية إنه قيل إنه يعني طواف، حاليا العلماء يعني ابتعدوا عنه لأنه غير أكيد، ويعني فقط حجر طقوسي أو شيء هيك، ولا يعني طواف، ليس بالضرورة طواف. بالنسبة للحمص يعني شغلة تحريم المأكولات والمشروبات، والله ما عندنا عنها معلومات، المضبوط ما في معلومات. بالنسبة للحج وقوانين الحج، يعني بالنسبة للطهارة، إنه يعني اللي دخل ولم يغتسل، هذا المصطلح ولم يغتسل، ومصطلح الطهارة الذي دخل التراث العربي، يعني يبدو أن أصوله من الجنوب، و
يعني مقولة الكثير من المستشرقين انه كلمة طهر وطهارة انها من الارامي صراحة لا تجوز، لانه عندنا نقوش من القرن الاول الميلادي والثاني الميلادي، يعني بيقول يعني دخل المعبد وهو حتى غير طاهر، لأن عمل كفارة يعني غير مستخدمة وغير طاهر، وبعدين لم يغتسل. في كلمة سبائية ثانية اللي هي الضي يعني غير طاهر، هذه كلمة سبائية. والطهارة على ما يبدو، لأن اللهجة السبائية الشمالية على ما يبدو إنها جزء من ما نسميه بالفصحى. يعني في كثير من المصطلحات، يعني لما نأخذ لم يغتسل، اللام ميم، اللام النفي هاي غير موجودة بالسبائية، هي بلهجة تمتد تقريبا من نجران إلى نحو مارب، يعني وادي الجوف. فهاي يعني ممكن نسميها من العربية الفصحى القديمة، يعني شايف، بالرغم انه فصحى بنعرف انه مصطلح استخدم لاحقا، بس رغم ذلك لسماتها، يعني لسماتها هاي المسألة. المهم الحمص لا ندري. بالنسبة للقوانين، القوانين موجودة على مدخل المعبد، نشر بعضها، أنا قمت بنشر بعضها، يعني في بعض لسه في طريقه للنشر. بس في مثلا أحد النقوش على ما يبدو كان ازدحام ضخم يكون في المعبد أثناء فترة الحج، ففي قانون يمنع الاستلقاء، يمنع النوم، يمنع كذا في مكان محدد، يعني هذا قانون. ويعني في مسائل قانونية أخرى لها علاقة بالحج. أنا ذكرت الحج، يعني حاليا اتضحت المسألة، الصورة عن يعني أنه كان في شهر ذو أبهي، في شهر خاص ذو الحجة السبئي هو ذو أبهي، كان الاعتقاد إلى حد قريب أنه في سبتمبر. الآن بعد العثور على نقوش جديدة يجب أن يكون في الربيع، يعني بده يكون ممكن يكون شهر 5 مش سبتمبر، يعني ممكن يكون مايو. ولمن يهمه الأمر في هذه المسألة، أنا نشرت دراسة يعني هي موجودة عن الحج لمعبد أوام، وفيها تفاصيل عن المسألة. ملكية الري اللي سأل عنها دكتور جميلي، يعني هذا صراحة قوانين صارمة موجودة بالمسند، بخط المسند وعلى العسيب. هل هو الحمى أو الطابقو أو الملكية؟ لا، فيها إنه هذه القناة لفلان ولا يحق لفلان. يعني أنا بينت السد هذا التحويلي، هذا ملكية، هذه الوثيقة الموجودة النقش هي طابو ملكية لهذا السد، يعني لفلان ابن فلان بناه فلان، ولا يحق شرعا لأي أحد أن يستخدم هذه المياه كذا كذا. وبعدين يقول تم ذلك في زمن الملك كذا كذا كذا. هذه تعتبر طابو، ومنها عندنا كثير. لكن بعض البصائر، هذا نقول عنها بصائر، إنه فلان أخذ شو بدنا نقول، أخذ موافقة، مصدر أخذ موافقة من مجلس المدينة أن يستخدم القناة كذا كذا وكذا، وشهد على ذلك فلان وفلان وفلان. الحين الأشخاص هذول، واحد من الشهاد مثلا في هذا هو لاحقا أصبح مكرر، يعني هم الشخصيات الكبيرة اللي ماسكة الري. وفي عدة قوانين حقيقة اللي فيها الساعة المائية، إنه استخدام الساعة المائية فلان موجودة بالعراق القديم. أنا عندي دراسة للأسف ما نشرتها، يعني لأنها موجودة على العسيب وعلى يعني عن السبئي. هاي بشكل واضح انكتب عقد فلان، والمصطلح اسمه مفرع، يعني تقريبا ساعة،
فلان له 5 مفارع، واحد ممكن يتداينها ويأجلها للموسم القادم. وهذه موجودة عندنا على النقوش احنا نسميها الزبورية المكتوبة على العسيب، وموجود على الحجر شوية منها. بس الطريف فيها أنه أحيانا واحد يتداين لفلان ابن فلان دين على فلان 10 مفارع، وسيعطيه إياه في الموسم القادم، يعني موسم المطر لما تتعبى هذه خلينا نسميها يعني القنوات والآخره. بس أقوى شيء عندنا من معلومات بسموه غيل هران. هذا الغيل في أطراف الجوف. عندنا نقوش وعندنا فلان يشكر الإله عندما تزعم إدارة هذا الغيل، والغيل يوزع كما تعرفون. يعني أنا لا أقول أنه هذه كلها المسائل واضحة، ولكن هناك معلومات كثيرة عنها ولسه بحاجة إلى دراسة. لكن عندنا يعني أقول عشرات النقوش التي تنظم مسألة الري، المانجمنت. فهاي أكتفي بهذا القدر يعني حتى يسمع. أوكي، شكرا دكتور. دكتور شكرا. محمد. نعم. السلام عليكم. وعليكم. ممكن بس أبغى أسلم عليك وأشكرك، ما عندي أي كلام. عواطف سلام. والله طبعا ما تخفي. كيف حالك؟ إن شاء الله بخير دكتور عواطف. الله يعافيك. بارك شكرا الله فيك. على المحاضرة وجمعة العلماء الإخوة كلهم، ويا ريت تستمر هذا النشاط إن شاء الله. والله يعني نسلم عليك ومن حولك، وألف شكر لك للمشاركة معنا دكتور عواطف. يعني الله هذا يبارك فيك. شرف لي وشرف للمجموعة صراحة. الله عندي يبارك قناعة فيك. يعني. شكرا. يعطيك العافية يا رب. مع السلامة. يا هلا. مع السلامة. عليكم. شكرا. السلام عليكم دكتور محمد، ممكن أتكلم؟ والله الإدارة هي تقرر، لست أنا يعني. من فضلكم من فضل شيء الماء، يعني نأخذ الإيد من الأستاذ محمد مرقطين إن كانت هناك إمكانية بإضافة بعض الأسئلة نعود إليكم مباشرة إن شاء الله. إذا ننتظر جواب. ما في مشكلة، لكن أنا أعتقد على الأقل أمامي على الدور في مجموعة يعني. أنا يعني أعطي أربع تدخلات، 2 لا أعطيهم كلهم، أنا ما عندي مانع، أعطيهم كلهم. طيب. في الان هذا ما أعرف. عميدة دخلت بمداخلة من زمان وما حد سمعها. لا. السلام عليكم. وعليكم السلام. عفوا، تحياتي للقائمين على الفعالية هذه، والعفو منش دكتورة عميدة، بس أتكلم بسريع ما باخذش أي يعني وقت طويل. تحية كبيرة للبروفيسور محمد على جهودها الأكثر من رائعة في دراسة النقوش اليمنية، وكذلك في تصديه للادعاءات العجيبة والأقرب إلى التخاريف التي سادت بعض مواقع التواصل الاجتماعي حول الحضارة اليمنية. مداخلتي وحابة أسمع رأي الدكتور. صوتي واضح أولا؟ نعم. الحمد لله. بس مداخلتي عن سبأ اللي هي العمود الفقري للحضارة اليمنية القديمة. أعتقد وهذا رأيي أنا الشخصي، أفترض أنه من المبكر ربط بين سبأ المذكورة في القرآن الكريم والتوراة وبين سبأ اللي موجودة حاليا في لعاصمتها مارب. فيعني الربط هذا بيعمل لنا مشكلة كبيرة من ناحية عدم وجود ملكات سبائيات تم العثور على أسمائهن في النقوش اليمنية القديمة. كذلك من ناحية أن المعبود الأساسي في سبأ هو المقر وهو القمر، بينما سبأ المذكورة في القرآن الكريم المعبود هو الشمس. ففي نوع من التناقض. فأنا أفترض أن سبأ المذكورة في القرآن الكريم تعود إلى مرحلة أبقى يعني أقدم، كانت فيها سبأ يعني أعتقد مساحتها أكبر، شاملة أجزاء واسعة من جنوب الجزيرة العربية. هذا من ناحية سبأ. من ناحية أيضا عندي ملاحظة صغيرة بخصوص سد مارب. أنا أفترض أن هجرة القبائل هي اللي بتسبب في انهيار الأنظمة وليس العكس. يعني أن هجرة الرواية العربية تكلمت عن هجرة القبائل اليمنية يعني عكست الموضوع.
أنا أفترض أن القبائل اليمنية عندما هاجرت كان لأسباب أخرى، بسبب الصراعات السياسية، بسبب انتشار الأوبئة والأمراض، بسبب تغيرات حتى مناخية. فعندما هاجرت أهملت أنظمة الري وانهارت. بس حبيت أشير إلى هذا، وشكرا جزيلا. شكرا دكتورة. أنتقل مباشرة إلى دكتورة نوال محمد. طيب نص دقيقة من فضلك يا أستاذ مدير، فقط نص دقيقة. مساء الخير يا دكتور محمد، أنا يعني سعيد جدا بهذه المحاضرة الراقية، وفقط أنتهز هذه الفرصة لأسلم عليك وأستأذن بالخروج. معك محبك عبد الرحمن سليمان. مع السلامة. شكرا. أهلين، شرفنا يعني. أهلين، مع السلامة. الله يسلمك. مع السلامة. إذا ننتقل مباشرة إلى الأستاذة نوال محمد. موجودة معنا؟ أستاذة نوال. عفوا أنا اللي تكلمت. العفو منكم. طيب شكرا. إذا ننتقل إلى الأستاذ رائد. أستاذ رائد. انتقل للدكتور عبد المجيد النوري. نعم. طيب سجلته، هو مسجل يعني عندي في اللائحة. انتقل إلى الدكتور معصر عطفان. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا. أولا نشكر الدكتور محمد على هذه المحاضرة القيمة والكثير الذي يوجد فيها الكثير من المعلومات لنا تبيتنا كباحثين. أنا معصار عطفان، أحد طلاب قسم الآثار والسياحة جامعة صنعاء. لدي مداخلة بسيطة فقط، سؤالين. السؤال الأول، الدكتور محمد ذكر أنه المقابر البرجية التي توجد بجانب معبد أوام الذي قال أنها تحتوي على 20,000 لشخص. إلى ماذا استندوا في هذا؟ إذا ما استندوا في هذا المجال لتحديد الأشخاص الذي بجانبها، هل إلى ما على وجود الشواهد القبور أم إلى الهياكل العظمية التي وجدت بداخلها؟ السؤال الثاني، عندما قال أنه كان يوجد المكان الذي هو المقدس في المعبد الذي هو ورد بصيغة المسأل الذي يقول عند نزول الوحي فيه لأي شخص، إلى ماذا استندوا إلى ذلك عندما قال أن الملك كان يرسل أحد الجنود قبل بدء الحرب للاستشارة بهذا المكان أو لنزول الوحي؟ هل وجود نقوش تذكر هذا المجال أم لماذا استندوا في هذا المجال؟ شكرا دكتور معصر عطفان. يعني انتقل مباشرة إلى الأستاذ إبراهيم عادل علي قائد. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأرجو الاختصار بسؤال واحد فقط لكي نفتح الباب لبقية الباحثين من فضلكم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس الجلسة متعمدين. كويس أشوف طلابي الآن. يلا تفضل أستاذ إبراهيم. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. دكتور مبقوت يتكلم من مارب، من مدينة مارب. أهلا وسهلا. يمسيك بالخير أستاذنا الرائع الفاضل البروفيسور محمد. والله أهلا فيك يا مساء الخيرات، يا مرحبا فيك. ما فيش أولا أحييكم من مدينة مارب، أحيي الجميع مشاركين في هذه الورشة المحترمة القيمة الرائعة الأكاديمية، وهي فرصة أنتهزها لأحيي النشاط والحيوية التي لا زالت في عالمنا الجليل الدكتور محمد المرقطن، وهو بلا شك أنا أسميها المؤرخ الحصيف لآثار ونقوش مارب، فهو باع طويل في الاستكشاف الأثري وفي تحليل النقشيات وما إلى ذلك في مدينة مارب على أكثر من 30 عام. يعني سؤالي ومداخلتي هي حول محورين أساسيين، وهو المحور الأول في الإطار العام لمدينة مارب، والتي تعتبر بالفعل كما ذكرتم
أستاذي الفاضل أنت وجميع الزملاء المشاركين، هي فعلا مدينة مقدسة يعني بكل ما تعني الكلمة، لوجود ما ذكرت وأكثر كمان من خلال الأدلة الأثرية والنقشية التي وجدت أخيرا في جبل بلق الأوسط كذلك، وما نشر أخيرا من نقوش حول معبد ظفران وحرونم ومنطقة صونا في البلق ومعبد الجبل كذلك، والاكتشافات الأخيرة من أوام. لدي تحليل استفسار يدور في بالي دكتور، هل آن الأوان حتى اللحظة لإعادة ترتيب قائمة حكام سبأ من جديد؟ أرجوني أن تكون لازم تسمعني. سامعك نعم. أنا. إيه طبعا. أوكي. هل آن الأوان لأن نعيد من جديد ترتيب قائمة حكام سبأ وفقا للمصادر التي وجدت حتى الآن؟ وكذلك هل ربما إعادة النظر فيما كتبه المؤرخون والباحثون حول فرضيات عدة أصبحت لا تجد لها مكان هذه الأيام، وأخص بالذكر مثلا الترتيب الزمني الكرونولوجي لتاريخات النقوش؟ هل لا تزال هناك مدرستين؟ هل آن الأوان لتوحيد مدرسة واحدة لتقدير العمر الكرونولوجي للنقوش التي وجدت في المغرب وهي تتعدى 20,000 نقش حتى اليوم؟ كذلك سيدي استفسار آخر وهو حول المجال العمراني لتلك المعابد التي تمثل في مدينة مأرب الجانب الروحي، لا سيما أوام وصروع وبرآن. هل الجانب العمراني يستفاد منه مثلا في معبد أوام مثلا في الطواف مثلا، والجانب العمراني البناء؟ هل لدينا أدلة مؤكدة أنه معبد أوام أصبح طواف فعلا؟ وإذا كان الطواف هو ما يشابه الطواف في الحرم المكي اليوم، فعلى ماذا يمكن الطواف؟ هل هناك شيء معين يمكن أن يدور حوله المتعبدون داخل المعبد، أم أنها مجرد فرضيات فقط حتى الآن؟ أستاذي أحييك ولا أريد أن أطيل. أرجو الاختصار، لأن هناك مجموعة من الأسئلة وهناك مجموعة من الباحثين الذين يأخذون أخبارهم. من فضلكم وضعتم 5 أو 6 أسئلة في نصف دقيقة فقط، وهي السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أتوجه بالشكر القدير للأستاذ الدكتور محمد في المبادرة القيمة. يرجى الانتظار الدكتور مبخوت حتى ينتهي وأن تتابع أستاذ إبراهيم. وعلى رأسها بهذه المعلومات، وكما لا أنسى جميع القائمين السلام عليكم والحاضرين فيها، وعلى رأسهم أستاذتي القديرة البروفيسورة عميدة شعلان التي كانت سببا في وصولنا إلى ما وصلنا إليه. أعرفكم بنفسي، أنا خريج قسم الآثار والسياحة جامعة صنعاء، إبراهيم عادل علي قايد. طبعا لدي 3 أسئلة أريد أن أتوجه بالأستاذ الدكتور محمد مرقطن. في خلال إلقائه للمحاضرة تحدث وذكر بأن هناك كما قال يعني بالنص بني معبد أوام أو ظلت الناس تبني معبد أوام لمدة 800 سنة. هل ما ذكره هو أنه مدة بناء أو فترة بناء المعبد، أم هو تاريخ بناء المعبد؟ وإن كان مدة بناء المعبد فما هي الدلائل التي استدلوا بها؟ أما السؤال الثاني وهو عندما ذكر بأن لكل معبد عدد من الأعمدة، فمثلا قال بأن عدد أعمدة معبد حرونم 8 أعمدة، وأما الأرواح 6 أعمدة، وبين الأعمدة تختلف، بين المعابد تختلف. فهل العدد المحدد دلالة دينية؟ يعني هل لا دلالة دينية بالنسبة لعدد الأعمدة فيها؟ وأما السؤال الثالث فعندما قال بأن أقدم نقش وأطول نقش هو نقش يثاع عمر بين الذي أرخ إلى القرن الثامن، نهاية القرن الثامن حوالي 720 قبل الميلاد. طيب هناك أيضا عثرة البعثة الإيطالية
بقيادة ديمقري في منطقة ريبون على شقفة فخارية وجد عليها مونوجرام ورخت إلى 1200 قبل الميلاد. فما الذي يمكننا الاستدلال به أو اتباعه يعني كبداية للكتابة اليمنية القديمة السبعية المسند، وإن لم تكن يعني مؤرخة إلى فترة قبل يعني 1500 قبل الميلاد، بينما هذه يعني وقد تكون إلى فترة أقدم نظرا لعدم وجودنا للبداية الأولى للخط السبعي القديم. وشكرا لكم أستاذ الدكتور. شكرا للأستاذ إبراهيم. إذا أعود السلام عليكم ورحمة الله. إلى الأستاذة من فضلكم. السلام عليكم. نحاول أن نرتب هذه الأمور من فضلكم. خليني أرد كثرة الأسئلة. كلمة للأستاذة أميدة شولان فلتتفضل مشكورة. من فضلكم حاول أن نرتب المداخلات ولا نشوش على من يتفضل. أخيرا أعتقد حضرتك لو ما بعرف بإمكاني أنك تسكر الميكروفون للآخرين بحيث أنه تكون عملية مرتبة للنقاش. على كل شكرا لك لإدارة الحلقة، وأشكر طبعا الأخ والزميل الدكتور محمد، وباسمي كيمنية وباسم اليمن كله وباسم أهل المأرب فعلا نشكر الدكتور محمد. دكتور محمد جهوده واضحة جدا، ويتميز حقيقة عن غيره من العلماء الأجانب أنه في دراسات باللغة العربية، ونحن بحاجة يعني فعلا إلى الدراسات والأبحاث أن تنشر باللغة العربية ليستفيد منها أبناء البلد بالدرجة الأولى. ملاحظتي طبعا للدكتور في كانت بعض الاستفسارات من الإخوة أو من الطلاب اللي هي كلمة محرم هي موجودة طبعا في النقوش، والدكتور عارف ذا الكلام. هي فقط كلمة بلقيس أو عرش بلقيس أو محرم بلقيس، يعني هذا المصطلح محرم لا زال مستخدم حتى اليوم. يعني الدراسة نحن نقول الدراسة الإثنو أركيولوجي هذه مهمة جدا لمجتمعاتنا العربية، خاصة في كثير من الألفاظ اليمنية ما زالت حية حتى اليوم، وردت في النقوش اليمنية القديمة وما زالت حية حتى هذه اللحظة. فكلمة محرم هي موجودة أيضا في النقوش، وكلمة معبد هي كلمة بيت وردت في النقوش، حتى تكون النقطة واضحة لعمل مداخلة. مداخلتي فقط عدد النقوش. طبعا دكتور محمد ذكر تقريبا يعني ما يعادل 500 نقش، وهو فعلا يعني محرم بلقيس يعتبر أرشيف أو مكتبة ضخمة لنقوش الجزيرة العربية بهذا العدد الكبير. ما نشر منه أو ما نشره جام 200 نقش بحسب إفادة الدكتور محمد، و300 نقش يعتبر جديد أو 300 نقش جديد. نشر الدكتور محمد مجموعة كبيرة منها، وطبعا نتمنى ونعطي له نتمنى له طولة العمر، لأنه الشخص الوحيد اللي ما زال محتفظ بهذه النقوش كونه كان ضمن البعثة الأمريكية وهو المسؤول على ملف النقوش هو الدكتور يوسف الله يرحمه والأستاذ مطهر الإرياني. 2 ماتوا وربنا يطول بعمر الدكتور محمد، لكن نتمنى بالقريب العاجل أن تظهر للنور. وشكرا لك دكتور محمد. السلام عليكم ورحمة الله. ممكن نعود فقط شكرا جزيلا دكتورة. السلام عليكم. من فضلكم هناك لائحة، هناك متدخلون، من أراد أن يتدخل فقط. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. فقط أنه أحب أن أشكركم على هذه المعلومات القيمة. معكم أستاذ دكتور نزار عبد المحسن من العراق، جامعة البصرة، كلية الآداب، قسم التاريخ. أحييك دكتور على هذه المعلومات القيمة. أنا أستاذ بالتاريخ الإسلامي، ولكن سعدت باللقاء بكم جميعا، وأحببت أن أقدم تحية كبيرة لكل الموجودين في هذه الورشة العلمية الأكاديمية ذات المضامين الجيدة والمعلومات القيمة اللي انتفعنا من عدها. ولك الشكر الخاص دكتور على هذه المعلومات التي تنم على أنه فهم وعلم بهذا الإضمار التاريخي القيم لمنطقة مهمة جدا وهي اليمن. وفي مجال تخصصنا احنا في
التاريخ الإسلامي الحقيقة أنه نبحث عن بعض المعلومات القيمة في تاريخ اليمن، وعندي دراسة قيد الإنجاز أنه عن ابن المجاور في القرن السابع وما آلت إليه اليمن من صراعات، وتنم على عروبيتها الأصيلة اليمن برفض الاحتلال، وأنها كانت كل قبيلة تحاول أن تسيطر على ما لديها من أراضي ولا تقبل بالتبعية إلا بعض القبائل. ولكن هذا يدل على أنه القبائل اللي موجودة هناك ذات عروبة أصيلة تحاول الاستقلال بذاتها، لا تكون تابعة وتمتاز بالاستقلالية. فلذلك أنه رفضت الأحباش ورفضت حتى الأيوبيين ورفضت الفرس وغيره. بالأخير أنه أقدم شكري وجزيلي لكم على هذه المعلومات اللي انتفعنا منها كثيرا. شكرا جزيلا دكتور، وعذرا على الإطالة، وأحاول قدر الإمكان أنه أخرج من الورشة لظروف خاصة. معكم أستاذ دكتور نزار عبد المحسن جعفر، العراق، جامعة البصرة، كلية الآداب، قسم التاريخ. شكرا جزيلا. شكرا لك. أنا أظن حتى لكي لا ندخل على الدكتور محمد مرقطين سأعطي كلمتين فقط. كلمة للأستاذ عبد المجيد النوري، يتفضل. أوكي. وكلمة للأستاذ فارس الرحاوي، آخر متدخل إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا السيد الرئيس. الشكر موصول إلى الدكتور محمد على هذه المحاضرة القيمة، وإلى الدكتور مصعب الجمال الذي مكننا من متابعتها. للأسف بطبيعة الحال فاتتني بعض الدقائق، والآن أنا في فضاء عمومي. أرجو من الله بطبيعة الحال لا ينقطع الصبيب أو يكون فيه نقص حتى تكون المداخلة على أتم ما يرام. وعليه أولا أنوه بهذه المحاضرة القيمة، وكما يعلم سعادة الدكتور والحضور الكريم أن الدراسات الأثرية والأبحاث الأثرية تعتبر حقيقة من المصادر الحقيقية للتوثيق وللتدقيق التاريخي. هذا أولا. ثانيا، هذه المحاضرة القيمة نبشت في الذاكرة وفي التاريخ وفي عمق الحضارة العربية بشكل عام، وحضارة اليمن وبالضبط في مأرب على نحو خاص. وكما يعلم حضرات الدكتور، فالعمارة في الحقيقة يتم تصنيفها إلى ثلاثة أنواع، منها المدنية ومنها الدينية ومنها العسكرية. وقد بطبيعة الحال ركز على المعبد وهو أيضا من العمارة الدينية. لكن ما أود أن أقوله هو أن هذه الدراسات التي تهتم بهذه الجانب أو بهذا الجانب الأثري، سيما ما يتعلق منه بقضية المعمار، لعل مما يضفي عليها نوع من العمق حتى لا نبقى في ضوء عملية الاجترار وتكرير بطبيعة الحال، أو نبقى في مرحلة الوصف. ينبغي التركيز على ثلاث قضايا أساس. أولها محاولة استثمار مثل هذه الأبحاث وهذه الآثار لضبط السياق التاريخي الذي تمت أو الذي بنيت فيه. وعندما أقول السياق التاريخي بأبعاده السياسية والاقتصادية والاجتماعية. وهنا في ضوء هذا المعطى يأتي السؤال الأول: ما خصائص؟ دقيقة فقط من فضلكم. الأستاذ فارس الرحاوي، إغلاق الميكرو من فضلكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المرجو من جميع الإخوان الذين يتابعون المحاضرة إغلاق الميكروات، لأنكم تشوشون على المتدخلين وعلى الأستاذ. من فضلكم. السلام عليكم ورحمة الله. المرجو إغلاق الميكرو الأستاذ فارس في انتظار دوركم من فضلكم. دكتور أوري، تسمعوني؟ نسمعك، تفضل. نعم. إذن في ضوء هذا المعطى أتساءل، لأنه للأسف كما قلت تجاوزني أو بطبيعة الحال فات لي جزء من المحاضرة: ما خصائص السياق التاريخي اقتصاديا وسياسيا الذي بنيت فيه هذه المعابد؟ ثانيا، كيف يمكن استثمار
هذه الاكتشافات الأثرية لضبط التفاوتات الطبقية داخل المجتمع السبائي. ثالثا، يبدو وهذه وجهة نظري أن المعمار، وكما تعلم سيدات أو حضرات الدكتور، هو في الحقيقة من الأشياء الدقيقة التي تتطلب دقة من حيث الجانب الهندسي. والغاية الأساس لهذه الدقة الهندسية وفق بعض الضوابط في الفكر الإسلامي هي تحقيق الراحة النفسية وضمان السلامة الصحية لمن يرج لهذه البنايات، سواء بأنواعها الدينية أو المدنية أو الدفاعية. السؤال المطروح: هل هذا المعبد وباقي الآثار، ربما نتجاوز جزء من المحاضرة، هل تتوفر فيه هذه الشروط الذي تضمن السلامة الصحية للبدن البشري؟ وأقصد هنا هل مقاسات الطول والارتفاع وتصميم الكوات والأبواب تضمن هذا الشرط؟ ودليل هذا إذا رجعت إلى وصف ابن القيم الجوزية رحمه الله لبيوت النبي صلى الله عليه وسلم وللعديد من المصادر التي تحدد جزءا من ضوابط العمارة في الفكر الإسلامي، سوف يتبين أن الرهان الحقيقي لها هو أن تكون موافقة للبدن البشري. ولك من الأمثلة ما يلي: عندما ندخل الآن إلى جامع الزيتونة في تونس أو جامع القرويين بالمغرب أو العديد من البنايات التي تم وضعها بتصاميم علمية دقيقة تراعي الدقة في تحديد هذه الشروط، لأننا الآن العمران أو المعمار هو تصميم الهندسي داخل الفضاء الهندسي العام، وبالتالي إذا لم يحقق هذا الشرط أنا يبدو لي بأنه في نوع من الاختلال. وأظن أن الرهان الحقيقي الذي يرفع في تاريخ حضارة الإسلام وربما في تاريخ الحضارات القديمة، لأن بطبيعة الحال الحضارة الإسلامية أخذت من الحضارة الفارسية وأخذت من الحضارات العربية القديمة، هو فيما يتعلق بالدراسات المعمارية هو هذا الرهان. إلى أي حد هذا المعمار يضمن شروط بتصميماته، مقاسات الطول والعرض وقلت كل مكوناته، يضمن شروط السلامة الصحية. وهنا يتبين للأسف عمق الجريمة التي ارتكبت وما تزال ترتكب في حق جزء كبير من تراثنا، سواء في شبه الجزيرة العربية بشكل عام وفي مكة والمدينة على نحو خاص، أو في مأرب باعتبارها بطبيعة الحال من عمق الأصالة الحضارة العربية قبل الإسلام. بل لدينا هناك من يتحدث عن وجود ناطحات السحاب في تاريخ الحضارة اليمنية قبل مجيء النبي صلى الله عليه وسلم. والآن كي يتبين عمق أو جدوى هذا الكلام، عندما نقارن الآن خصائص المعمار أو العمارة الغربية التي اجتاحت تاريخ الأمة الإسلامية، لك أن تتبين الفظاعة وبطبيعة الحال التخريب والتهديم الذي طال العديد من الثوابت في تاريخنا. ودليله يمكن أن تجلس في فضاء مساحته 200-300 متر مفتوح ولا تجد فيه لا الراحة النفسية ولا تجد بطبيعة الحال موافق للبدن البشري حتى من ناحية التنفس. وقت تدخل إلى فضاء عمومي أو فضاء خاص بمقاسات مضبوطة بمساحة أقل 1/3 من المساحة التي ذكرت، وقت تجد فيها بطبيعة الحال راحة نفسية وتجد فيها وتجد تتحقق فيها الشروط التي تضمن السلامة الصحية. أظن أن أكبر رهان ينبغي بطبيعة الحال التعويل عليه في هذه الدراسات الأثرية علاقتها بالسياق التاريخي، إلى أي حد أنها موفقة للبدن البشري وإلى أي حد يمكن استثمارها لتحديد التراتب الطبقي. أرجو أن لا أكون أطلت لأنني في فضاء عمومي لم يسمع بطبيعة الحال بترتيب الورقة حتى الضوء إذا ناقص. أشكركم مجددا على هذه المحاضرة القيمة ولنا لقاء إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا دكتور عبد المجيد النوري. إذا أعطيك الكلمة لآخر متدخل وهو الأستاذ فارس الرحاوي. الأستاذ فارس الرحاوي. نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي إلى كل الأخوة الحاضرين، وأخص بالذكر الأستاذ الدكتور البروفيسور الأستاذ محمد مرقطن على هذه المحاضرة القيمة التي
الحقيقة أدهشتني وأعجبتني، وأنا رغم أن اختصاصي لم يكن آثار وإنما دكتوراه فلسفة في اللغة العربية، ولكن من الذين مهتمين بالدراسات الأثرية أو الآثارية والدراسات القديمة. الحقيقة لدي توصية وملاحظة أنه ومن خلال حديث الدكتور محمد أنا ما تعرضت له الحضارة السبائية والبيت السبائي والمعابد من سرقات وكذا. هذا ما جرى، إن كان جرى في اليمن فقد جرى في العراق أيضا، وجرى آخر ما جرى في عام 2003 ولا زال إلى يومنا هذا، وحضارتنا تنهب وتسرق. يا حبذا أن تكون تسعى الحكومات إلى إصدار وثيقة دولية موقعة تقوم على تجريم دولي وليس تجريم قانوني فقط في ذلك البلد الذي تسرق منه الحضارة منه أو الآثار. قانون تجريم دولي يحرم على المتاحف الدولية في كل العالم من استقبال أي آثار مسروقة ما لم تكن تلك الآثار هي تبادل ثقافي بين الدول نفسها. فيا حبذا أن تكون مؤتمراتنا وندواتنا وورشاتنا العلمية، هذه الورشة الجميلة، أن تخرج بهذه التوصية. ولكم فائق الشكر والتحيات. شكرا. وين راح الدكتور حسن؟ لو سمحتوا. نعم تفضل. السلام عليكم. ممكن أنهي ما بدأت به لو سمحت؟ تفضل أستاذ فارس. أنهى الأستاذ فارس. نعم ولا؟ نعم أنهى كلمة الدكتور فارس. إنسان الأستاذ مصعب جمل، يا أهلا وسهلا بك. أهلا أستاذ فارس. كل التحيات لك. شكرا. الله السلام عليكم. والله وعليكم السلام. دكتور حسن يعني اسمح دقيقة واحدة. تفضلي. دكتور محمد، أنا عندي فقط ليس سؤال إنما بس طلب. أنا باحثة في جامعة الملك سعود، ونحن كباحثين عندما نحضر مثل هذه اللقاءات دائما ما نسمع بعض الدكاترة والبروفيسورات يشتكون من شح وقلة الدراسات والأبحاث، ونحن كباحثين نشتكي من قلة التوجيه. يعني أنا مثلا في تخصصي في قراءة النقوش أحتاج إلى توجيه، مرات أكون أحتاج إلى بحث علمي، أقوم ببحث علمي، لا أجد من يوجهني في مثلا دراسة هذه النقوش. أنت ذكرت مثلا 500 نقش في محرم بلقيس و200 تم نشرها في جام و300 جديد. يعني أنا أحتاج مثل هذه النقوش لقراءتها ودراستها ونشرها أو حتى المساهمة في ذلك. شكرا لك. شكرا. إذا نعطي الكلمة للأستاذ المحاضر محمد مرقطين. أوكي. شكرا. أولا يعني أتوجه بالشكر للجميع وللتفاعل مع هذه المحاضرة، فهذا شيء جميل. يعني في سيدة نوال سألت عن سبأ مارب، الربط مع التوراة والقرآن والمقا وسد مارب والهجرات. أنا أعتقد بالنسبة للربط في البداية مع التوراة صراحة غير مهم. فيش إشي يسوى. يعني صحيح قصة الملكة بلقيس والآخره، لكن أنا نصيحتي يعني المنهجي في هذا الإطار أن نعتمد يعني أن نعتمد على المكتشفات الأثرية، سواء نقوش أو آثار هي الأساس، والباقي خلينا نسميه ديكور. يعني ما حد يقدر يقلل مثلا
من صورة سبأ وأهميتها لمملكة سبأ. هي مهمة لأنه حتى الخمط والآخره ما هو يعني هذا الشجر كان موجود، العرم كان موجود، لكن أصلا هذه القصة ليست تاريخ. علينا أن نعي أنه صورة سبأ هي للعبرة وليست لكتابة التاريخ. تذكر مهم الجنتان مثلا عن يمين وشمال، هذا كله جيد، لكن ما علينا أن نبرز أو ندرس هو الآثار، ما في قلب الأرض، ما تم اكتشافه. هذا هو الأساس. بالنسبة للمقى والشمس والتقاليد، صحيح مشكلة إنه لا، الشمس كانت تعبد وكان عبادتها قوية في جنوب الجزيرة، لكنها لم تكن هي إله قبيلة، ولا هي كانت إلهة حامية إلى حد ما. ويعني تظهر حتى في القصيدة التي عثر عليها ونشرها المرحوم يوسف عبد الله، يعني وكان لها علاقة بالقانون مثل بلاد ما بين النهرين. فالشمس مهمة، لكن أنا لا أريد أن أدخل في مسألة قبيل الإسلام. قبيل الإسلام كان أصبحت مجموعة من الآلهة اللي منها اللات والعزى والآخرة اللي كان على النبي صلى الله عليه وسلم يقاومها. والشمس كانت كمان إلهة مهمة لا ننسى في شمال الجزيرة. المقى صحيح هو بقي لبداية التوحيد 400 ميلادي، وبقي في التراث باسم مشوه شوية يلقمة، واللي قالت كتب التراث هذا اسم ملكة سبأ، لا ندري. لذا بس أنا أعيد وأشدد أن الشواهد الأثرية هي الأساس. سد مارب وهجرة القبائل يعني عكسية، صحيح. لا، في مشكلة، لأنه إحنا لما نتحدث عن سد مارب يا بنحكي عن النقوش يا بنحكي عن الآثار. هل عندنا شاهد على رجوع القبائل ولا هجرة القبائل؟ صراحة صعب. يعني فلنأخذ مثلا الأزد ما فيش عندنا ولا نقش، يعني لا أذكر فيه نقش بيذكر الأزد إنهم كمواطنين في واحة مارب إنه يرحل، مش موجود عشان يرحل. الأزد ذكروا على أطراف مملكة سبأ، يعني بداية القرن الثالث الميلادي، يعني حوالين نجران وبعدها. بالتالي يعني أنا في هذا الإطار أنا أقول إنه هجرة القبائل يعني علينا نقبلها بشكل، أنا أقول إنه مهم جدا إنه نتعامل مع المسائل بروح علمية بحتة، وبالتالي أقول إنه أسطورة هجرة القبائل هي أسطورة، هي أشبه بطوفان نوح. هذا دلالة كم هي عظيمة مارب وسد مارب. هذه خلقت لاحقا، يعني بجوز بالعصر العباسي، بجوز كذا، لأنه ما تشوف قبيلة ولا عشيرة هاجرت بعد انفجار سد مارب. وبعدين أنا قلت لا يتفق علماء التراث هل اسمها ظريفة ولا طريفة، اللي هي من كواهن العرب اللي تنبأت بانهيار سد مارب، وفي الجرذ وفي كذا. هذه أسطورة. يعني أنا سئلت مرة، لأنه في ناس بيأرخوا شو نسميها باعتبارها من الكواهن، يعني ما تكلمت به هذه الكاهنة إنه ظريفة أو طريفة. أنا قلت أنا بحطش عدمتي لأنه ملوك سبأ، لا خلينا نقول من القرن الأول الميلادي لا بداية الإسلام ما في انقطاع، فيش انقطاع. بعدين دخلوا الفرس، دخلوا الكذا، هذه فترة متأخرة، لكن دخلوا الأحباش وأبرهة وثق
أبرهة بعد 2 3 قال أنا يا عمي يمني مش إثيوبي، يعني استقل عن مملكة إكسوم. فأنا أقول هجرة القبائل هي مخترعة من علماء التراث. يعني غسان، قبيلة غسان بالفعل موجودة في النقوش بس من القرن الثالث الميلادي في تهامة، وبعدين بنشوفها بتتدرج فوق، ما لهاش علاقة بمارب. بس هذه مسائل بحاجة إلى دراسات جادة، وبحاجة إلى الربط مع كتب التراث العربي اللي غالبا تعمل لنا مشاكل. والعرب بشكل عام، يعني العرب عندهم انفصام، تاريخهم الحديث ملوش علاقة بالإسلامي، والإسلامي اللي قبله جاهلية. فضعنا، يعني ضعنا في هذه المسألة، لأنه لابد من إعادة كتابة التاريخ. ومثل ما حكى يعني الدكتور عبد المجيد النوري بتعليقات، لا في مسائل كثيرة يجب علينا نعيدها يعني. والابتعاد بشكل مثل حد السيف عن أصحاب الشعوذة، لأنه أصحاب الشعوذة أصبحوا كثيرون في هذه الأيام. هذا مهمة جدا. معصار عطفان، شواهد العظام، مقبرة أوام، هذا بناء على دراسة قاموا فيها الألمان، بس هذه لفترة زمنية محددة، وهذول الناس متخصصين بالعظام. شايف هم اللي نتيجة يعني ما عملوه. استخارة عسكرية في نقوش يا أخي، يعني حتى السيف أصدق أنباء من الكتب موجود في سبأ، يعني لأنه بيروح الضابط القائد العسكري بينام له ليلتين في معبد أوام، وبعدين لأنه نجحت هذه الاستخارة برجع بيقدم هدية للإله المقا وبيكتب نقش. عندنا نقوش. بالنسبة لصديقنا دكتور مبخوت، يعني ما ذكرته عن مارب طبعا هو صحيح، إنها مدينة مقدسة. كان طبعا ليس فقط ما هو موجود في الآثار، بس طريف أن هناك نقش يوصف هذه المدينة بأنها محرم، يعني يوصف مدينة مارب بأنها محرم. هذا المهم، هو نقش واحد ما بعرف غيره يعني. قائمة الحكام، المسألة لسه ما زالت صعبة، تبقى عصور ما قبل الإسلام تقريبية، لكن أنا أعتقد مع الزمن راح يتغير الوضع. عمر النقوش والكرونولوجي انتهت تيرين وانتهى خلاص. مثل ما ذكر الشاب معصار عطفان، لا واحد ثاني اللي ذكر عن ريبون، لا هاي يعني أجملها معاها إنه أقدم النقوش اللي بناء على كربون 14 من يعني تقريبا 1200 قبل الميلاد. أجملها فيها، بس قضية هذا ما لها علاقة في الملك يتعمر والى آخره، هذا شيء مختلف. هذا كتقرير ملكي فتح البلاد، أو عندنا أستراكون عليها 3 حروف، هذا شيء مختلف. شو كان كمان أسئلة؟ قائمة الحكام قلت أنا صعب الكرونولوجي، يعني تبقى بناء على الأشكال الخط. بس جاكلين بيرين اللي قالت هذا جاء من اليوناني والآخرين 500 قبل الميلاد، هذه انتهت، هذه دفنت من عدة سنوات. إلا الغير متخصصين بيجوا بخربوا علينا فيها في المسألة، لكن غير معتمدة. المدرسة الفرنسية والألمانية حاليا مدرسة واحدة، يعني كانت المدرسة الألمانية هي التي تضع 1000 قبل الميلاد للممالك اليمنية، وكانت المدرسة الفرنسية حتى 87 88 تقول لا هذا 600 قبل الميلاد، وكربيل وتر هذا 600 قبل الميلاد. هذا طبعا حاليا أصبح متوحد. الجانب العمراني يعني هذا أسئلة كثيرة، اسمحوا لي. دكتور عميدة، طبعا كلمة محرم يعني هذا وما ذكرتيه من الإثنوغرافيا الأثرية، هذا أعتقد هذا تخصص يجب أن يدخل إلى العالم العربي بشكل محترم. يعني حتى الآن
احنا عندنا في علم الآثار أولا، يعني هاي أنا بشتغل عليها حاليا، لمسألة التحرر من علم الآثار الاستعماري، لأنه إحنا 200 سنة بيكتبوا لنا وبيضحكوا علينا الجماعة، وبالأخير بيجي واحد بيقول إيه والله عن تاريخ فلسطين، واحد يقول والله بعد 150 سنة. والله يا أخي غلطنا، يعني مصيبة تقعد 150 سنة وانت تزيف في تاريخ وتقول غلطنا. فأنا أعتقد هذه العلوم يجب الاهتمام فيها، الإثنوغرافي والعلم الآثار الاجتماعي. دكتور عميد، أحب أطمنك يعني بالنسبة للعمل عن النقوش، كل شيء على ما يرام وكل شيء بخير وسيطلع قريبا إن شاء الله. في الدكتور عبد المجيد النوري، العمارة ومعانيها، أنا هذا المداخلة وجدتها رائعة جدا، لأنه بالفعل هذا إحنا تهمنا. يعني إحنا حتى جبنا واحد من دارسي النجوم بس مدرب في مصر ومتابعتها، جبناه ونمنا جينا ليلتين على المعبد مشان نشوف كيف القمر بيطلع من وين أعمدة وين كذا. فكل الدراسات أصبحت حاليا هذا البين تخصصية، الانترديسيبلينري هو الحكم أصبح الآن في كافة المسائل وعلينا اعتمادها. بالنسبة للتاريخ العربي، يعني أنا قلت هاي ننسى دائما لما نقول تاريخ، لا والله أخذنا من الفرس وأخذنا من الروم اليونان وننسى الجزيرة. هذه مشكلة الطامة الكبرى. وأنا شخصيا من الناس، وفي طبعا كثيرين معي، إنه نحاول أن ندفع بدراسات الجزيرة ضمن السياق العام للتاريخ العربي ولتاريخ المنطقة. سرقة الآثار وإلى آخره، يعني سامحوني فيها، أنا ما حطيت صور لأنه أنا بالنسبة لي صعبة أشوف إنه بعض هذه الفريزات والى آخره اللي أنا كشفت عنها مع زملائي إنها مدمرة صعبة يعني هذا، فلذا يسامحونا فيها. بس هي المشكلة عامة والطامة كبرى. يعني لما أنا أتذكر الصديق المرحوم اللي كنت أعرفه من مؤتمرات، خالد الأسعد في تدمر وما جرى له، شيء مبكي. لسه هذا بسيطة الإفريز، بس في ناس دافعت طول عمرها عن حياتها عن الآثار وفقدت حياتها. بالنسبة للأخت سارة، والله يعني إذا في الجامعة أساتذتك يعني ما يساعدوا، يعني أنا صعب إني أساعد. بتصلني كثير تواصلات إنه أعطيني موضوع، اشرف لي على كذا. أنا ممنوع بصيرش إني أتخطى القوانين زملاء أو ناس بالجامعة وأقول إني أنا يعني سأشرف على ذلك، لكن أنا أساعد مثلا بالنقوش المنشورة. يعني في أنا بالنسبة لمنشوراتي يعني في أكثر من 70 دراسة تقريبا مع الكتب والآخره، في كثير منها متوفر في صفحة، أنا كنت أحطها بس نسيت، archive.org، واللي حطها هناك رجل لا أعرفه، سمى نفسه تلميذ الأستاذ سهيل زكار، وجمع كل محاضراتي اللي معروفة لحد قبل سنة وشوية وكثير من المنشورات، وضعها في ملف واحد، وهيها موجودة في الأرشيف أورج. وأنا ممكن هاي الأخت سارة تواصلي معي يعني عن طريق الماسنجر ولا شيء، وأنا ببعث لك اللينك تشوفي اللي أنا عملته يعني. وإذا شيء محدد عن موضوع معين وعندي PDF، أنا يعني أساعد في هذه المسألة، بس تبقى مسألة الإشراف وكيفية يعني الشغل عن نقوش والى آخره صعبة أنا بالنسبة لي. بدناش، ماني عارف نسينا حد، ما لا أدري، سامحوني إذا نسيت حد. لكن أشكر أنا الجميع. عندي سؤال دكتور محمد، هذا عندي ما مساكم سؤالين لو دكتور من فضلك نصف دقيقة إذا في الإمكان أتكلم مع الدكتور. أتكلم مع الدكتور. السلام عليكم. هناك مسير هذا الله مساكم. في إدارة للجلسة يا أخيرا
إدارة الجلسة الدكتور الاحتمالي موجود هو اللي يحدد إذا سمحتوا. ملاحظة أخيرة. أتقدم الفرصة لي السلام على الدكتور محمد، البروفيسور محمد مرقطن، وأيضا لجميع المشاركين والحاضرين، وعلى رأسهم سادتنا العالمة الجليلة الدكتورة عميدة شعلان. طبعا كلمات الشكر والثناء الجزيل قليلة على في حقكم أستاذنا الدكتور محمد، وعلى اهتمامكم الكبير بآثار ونقوش اليمن، والذي يدل على عراقة بلدنا ضارب جذوره في أعماق التاريخ، بدءا من عصور ما قبل التاريخ وحتى مرورا العصور التاريخية وحتى يومنا هذا. أولا أهم سؤال لي هو من خلال الشواهد الأثرية أو المعطيات التي طرحتها سابقا، ما هو ماهية الدين في اليمن القديم؟ هل نستطيع أن نقول هل هو من بقايا الديانة الحنفية، ديانة سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام؟ ثانيا أنه سؤال في بالي، ما دلالة وجود الأعمدة سواء في معبد أوام الثمانية أو معبد برعان عرش بلقيس الستة، ما دلالتها الرمزية أو الفلكية أو الدينية من وجهة نظركم؟ فضلا على أنه الألفاظ المقتصرة التي وردت في نقوش المسند على الحج وردت مثلا حضر ووفر وحج أيضا، واقتصرت على مثلا الشهر ذي أبه. هل تعتقدوا أنه فقط هذا الشهر، وهل كان له علاقة بديانة باحتفال ديني وارتبط بالصيد المقدس؟ وما هو الفرق ما بين الحج في صنعاء أو معبد تألب ريام وفي أرحاب، وأيضا الحج الكبير في معبد أوام؟ كذلك سيدي الكريم، ماذا تفسروا العثور على أقدم نقوش مؤرخة القرن الثامن القرن الثاني لأعظم مكربي موحدي يعني الذي ممثلين في يثع عمر في القرن الثامن وأيضا القرن السابع كرب الوتر في سلواح؟ ألا يدل هذا على أنها العاصمة الإدارية والسياسية للحضارة السبئية؟ فضلا على أنه عند تأرختكم للنقوش اليمنية القديم، وللأسف الشديد يعني بالذات لتاريخ اليمن، أنا أتمنى أن يعاد عمل تسلسل كرونولوجي استنادا إلى الدراسات الحفرية اللي هي تسلسلات الطبقات الاستيطانية، لأنه لا يكفي واحدا فقط تسلسل على بناء على النقوش، لابد أن يكون هناك نعتمد على تسلسل الطبقات الحضارية أثناء التنقيبات. فمثلا لما نقول أنه أقدم النقش لمعبد أوام القرن التاسع والقرن الثامن قبل الميلاد، لماذا نخرج عن هذه التواريخ؟ فهذا المعبد الضخم القبلة لجميع ممالك حضارة الشرق الأدنى القديم. ولا أنسى أن أكرر شكري لأنك الوحيد، نعم أساتذتنا الأستاذ الدكتور يوسف الله يرحمه والأستاذ الدكتور عبد العثمان لم ينشروا، طبعا كانوا من أحد أعضاء البعثة الأمريكية، وكانت هناك عدد من النقوش التي عثروها كانت بمثابة مكتبة، هي عشرات آلاف من النقوش لم تنشر منها إلا بفضل الله ثم بفضل جهودكم الجبارة الذي يعجز اللسان. أنا كيمني وكل يمنيين يعطوك قبل على رأسك أستاذنا الجليل، ألف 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 شكر، ونتمنى أن تخرج 300 النقش إلى النور. وشكرا جزيلا سيدي. شكرا أستاذ محمد. مسؤولية اليمنيين أكبر بكثير من مسؤولية الباحثين، لأن مسؤولية اليمنيين هم يعني هي الأولى للحفاظ على الآثار وعلى النقوش وحرصها حرصا شديدا لكي تبقى لأهل اليمن وللباحثين. إذن أعود لأعطي الكلمة للأستاذ محمد مرقطن يعني أسئلة الأستاذ محمد العلي يعني بدها جلسة خاصة. هذا الكلام الصحيح، إنه ما قاله يعني محمد يعني يحتاج لمحاضرة كاملة أبدا. وبعدين فيها خروج على الجبل ونزول للسهل، يعني مواضيع مختلفة.
شوف، اول شيء السؤال عن نقوش كاريبيل في صرواح، على اساس انها العاصمه الاداريه صرواح والى اخره. يعني اللي نسميه GPS رادار تحت الارض اظهر لنا مقابل البوابه الغربيه او بوابه الكهنه بالداخل شيء مشابه تحت الرمل 7 متر او 8، قد تكون مشابهة للنقوش الضخمة التي وجدت في صرواح. يعني تقريبا نفس الشيء، يعني في شيء ضخم 8 متر وفي جنبه كمان 8 متر، فاحتمال يعني ما ندري ماذا تحت الرمل. هذه واحدة. الكرونولوجيا وربطها بالآثار طبعا مهم جدا، يجب دائما يعني استخدام كربون 14 والى اخره، مهم جدا. قد يغير في المفاهيم، لكن حذاري من استخدام المخربشات على الصخور او في الكهوف، ونقول هذا شكله يا اخي زي الخط القديم. هذا مختلف. لا يمكن الاعتماد على الجرافيتي، على المخربشات. هؤلاء يعني ليسوا من كتبة سبأ، يعني هذول بسيطين وقد يكونوا رعيان، ويعني ما تدري. ماهية الدين وإبراهيم، أنا أقول إذا أردت أن تبحث في أديان اليمن القديمة، تحرر، مش يعني اخرج لا سمح الله عن دينك، لا، تحرر من القصص الديني. لأنه أنت لا بسيدنا إبراهيم ولا صاحبنا اللي وجدوا في بحري، يعني أنت تعرفوا الخراريف اللي بضحك على اليمنيين فيها، هذا صاحبنا المشعوذ الأكبر. ما في شيء في هذه النقوش، في هذه الحضارة لها أي علاقة بسيدنا إبراهيم. ما في أصلا. وين عاش سيدنا إبراهيم؟ وين مشى؟ وين راح؟ اللي بيعملوا على دربه اليوم هذول بس سياسة، ما لهمش علاقة بالدين ولا بالتاريخ. فأنا برأيي إذا أنت تحب ماهية الدين في اليمن، ادخل حاول تفهم النقوش، المعابد، وظيفتها، ومن نقاشنا هذا الموجود ستخرج بنتيجة أفضل من لا تربط حالك من البداية وتقول إنه أنا هذا مع سيدنا إبراهيم. شو بعرفك؟ نعرفش متى عاش سيدنا إبراهيم، بنحترمه، هو سيدنا إبراهيم بالقرآن، لكن ما نقحمه بالتاريخ ولا بالآثار. أستاذ الدكتور، للأسف يا محمد، الآن في مجموعة من الباحثين الجداد متجهين نحو هذا الاتجاه، مؤثر عليهم فاضل الربيعي للأسف الشديد. لا سادة الدكتورة، نعم، لكن القرائن والأدلة أولا أنه اليمني لا مثل القرابين لم يضحي ببشر، ناس ما وجد في بلاد الرافدين وغيرها من الحضارات. اليمني إن وجدت تماثيل وإنما هي قرابين للملك نفسه أو الأشخاص حمدا على السلام أو نصرا في الحرب. ثانيا أيضا الشواهد القرائن عنه لا يدخل المعبد إلا وطاهر، لا يعني جميع هذه الآداب تعكس أنه اليمني يعني متدين. على أساس ما ندخل، لأنه هذه الجلسة ليست مخصصة للمشعوذ الأكبر اللي حاليا في المغرب بيعملوا مختبر الفلسفة في جامعة الحسن الثاني، عاملين له تكريم وبيناقشوا معاه، وهذا أول اختراق للجامعات. بس اسمع نصيحتي، بدك تدرس ماهية الدين فقط اعتمد الشواهد، شايف، وغيره يعني فضي مخك. انت مش دكتور محمد، محمد، يعني في كثير امور اذا بدنا نحكي الموضوع الدين وموضوع العقائد وموضوع هاي الامور كلها مرتكزه بكثير من الامور ما لها علاقه بامور الاديان. لو رجعنا لملكه سبأ نفسها، انا ماني حابب داخلي، لكن يضطرني المداخلات الى الحديث قولا واحدا.
لو رجعنا لما جاء في القرآن الكريم في سورة سبأ وكيف جاءت سبأ وكانت تعبد الشمس والى اخره، وفي هي الفترات نحن هلا لو نظرنا الى من اوتي علم الكتاب الذي قال بانه راح يجيبها قبل غمضة عين طيب لو اجت حقيقة ما كان الشاهد موجود حتى الان، هي كلها امور اعتباريه وليست امور واقعيه فعليه. يعني هو حقيقة لم ياتي قصر الملكة من اليمن إلى فلسطين، وإنما خيلت لهم بناء على من أوتي علم الكتاب جعل التخيل موجود، لأنه لو جاءت حقيقة لكانت ما تزال موجودة حتى الآن آثارها. هاي نقطة منطقية، يعني مناقشة منطقية. فموضوع الأديان موضوع مختلف تماما، نحترم الرواية الدينية، عن موضوع آثار، موضوع نقوش، موضوع حفريات تمت ونتائجها الامور اللي نحن يعني الاستاذ الدكتور محمد عم يناقش فيها. اما الامور يعني بدنا نحكي بالفيزيق والميتافيزيق، نحن هنا في هذه المحاضره التي يقدمها الاستاذ يتحدث حول واقع فيزيقي ما تراه العين المجرده من خلال الحفريات التي تمت في البحث عن الاثار. نعم، يعني هذه نقطة كثير مهمة، ما في داعي نخرج خارجها لأنه بدنا نخرج بالضبط. رح ننتقل لموضوع نحكي بالخيال العلمي، الخيال الساينس فيكشن. لا يعني أنا أرجع بكرر شكري للزميلة العزيزة دكتورة عميدة شعلان اللي شاركتنا في هذه يعني في هذه الورشة، وجميل جدا انه من طلابها كمان متواجدين. انا على علم طبعا بالخرفانات هذه اللي بتصير، لكن الطريقة العلمية يبدو انه افضل ان نرد علميا، مش عليهم لانه الحمقى ما تقدر تناقشهم. ان نقدم علما يعني مقنعا. فهذه هي المشكلة هي اللي عندنا أساسية، ونتمنى خيرا، لكن الجهود العلمية بالأخير لا يصح إلا الصحيح. نعم، هذا مبيعين الفجل ما إلهم عنا شيء، يعني فكوا عنا يعني، بس هذا الموجود شو بدنا نسوي؟ دكتور محمد عندي سؤال واحد لو سمحت. من خلال هذا اللقاء واللقاء الشيق حقا مع الأستاذ الدكتور محمد مرقتن، يعني نحن عملنا سابقا وما نزال نعمل في هذا الموضوع تحديدا من خلال كلية الدراسات الشرق أوسطية التي عمدها الأستاذ الدكتور جميل اسكندر. طبعا نحن من خلال الدراسات الشرق أوسطية الفكرة هي البحث عن هذه المواضيع تحديدا دراسات الشرق الأوسط، لأنه المعروف بأنه لما نقول الشرق الأوسط يعني الشرق الأوسط هو الدول العربية الموجودة في قارة آسيا زائد مصر زائد تركيا وإيران. هذا هو الشرق الأوسط قبل أن يأتي المفاهيم الجديدة حول الشرق الأوسط جديد. ما بدنا ندخل بمتاهات سياسية، وإن كان الموضوع سيقودنا حتما إلى متاهات السياسة. لا عندما ندخل احنا بنشتغل إلى سرقة الآثار، وما سمي بالربيع العربي كان عملية تخريب للآثار من قبل كل الأطراف المشاركة، سواء كانت أنظمة أو كانت صفات ادعت الثورية أو ما شابه ذلك، كلها بحثت حول موضوع سرقة الآثار ونهبها. طبعا الآثار موثقة كلها إذا قيدت إلى المتاحف أينما كانت ليست مشكلة لأنها ستنسب إلى مكانها، لكن المشكلة الأعظم هو الآثار التي يتم سرقتها من الحلي والذهب والفضة وهذه الأمور التي يعاد صهرها من جديد للاستفادة من قيمتها العملية. هذا هو
ما يقضي على الآثار وليس نقلة من متحف إلى متحف. ليش؟ لأنه نقلة للمتاحف بقيت محافظة على قيمتها، محافظة على مكان وجودها، ونشرة كاملة عنها أينما كانت. طبعا يعني أنا نقطة اسمح لي بس كلمة. تفضل. بس أنا عندي نقطة صغيرة راح أحكيها. نحن طبعا السعي في هذا المجال ندعو الأستاذ الدكتور محمد المرقطن للعمل على إيجاد لجنة علمية لإعادة صياغة الآثار أو إعادة ترميمها من خلال منظر جامعة سليمان الدولية ومن خلال كلية الدراسات الشرق الأوسطية. أشكركم دكتور جميعا. محمد. السلام عليكم. شكرا. دكتور محمد عندي سؤال لو سمحت. اسمح لي بس كلمة يعني قبل أن أنسى. دكتور محمد تفضل معك. أنا يعني فقط قبل ما تتداخل كثير من الكلمات إنه أتقدم صراحة بالشكر لهذا العالم الجليل أب حنا اسكندر. شكرا جزيلا حبيب قلبي، شكرا جزيلا. أنت موجود معنا؟ أكيد مش موجود معكم. وأنا صراحة أعتز بعملنا المشترك وتعاوننا المشترك، واللي كان بدأ بالصدفة في محاضرة ونحن دائما على تواصل، لكن أستاذ جميل ما يقدم لخدمة للغة العربية وعمله على المخطوطات هذا هام جدا. وأنا صراحة على أتم الاستعداد للتعاون، لزيادة التعاون معكم يعني في هذا الإطار. وأنا أعتقد أنه رسالة يعني الجامعة جامعة سليمان إنه المفروض خلينا نقول يعني هذه المبادرات الطيبة الجديدة علينا أن ندعمها فيما يخص التاريخ العربي. وهذا التواصل اللي كان مع دكتور حنا يعني دائما نحن في هم هذه الأمة وتاريخها. فأي صراحة أي تعاون تجدونه أنا صراحة على أتم استعداد بما فيه مصلحة بلادنا. يعني نفتخر فيك، نفتخر فيك. طبعا أنا دكتور بصفتي رئيسا للجامعة أتقدم إليك بدعوة رسمية للعمل في هذا المجال الذي قمنا بالنقاش حوله الآن. وطبعا الأستاذ الدكتور جميل اسكندر أكيد معي في هذه الفكرة. والله جيد. أنا أشكرك يعني على هذه الدعوة الطيبة، دعوة رسمية، وعندي استعداد أن نناقشها، لأنه أنتم يعني على مستوى إدارة جامعة عندكم مانجمنت وعندكم أهداف طبعا لا شك. فأنا على أتم الاستعداد للتعاون معكم. نعم. يعني فنثبت مع الدكتور لا سيما موعد اختصاصي التاريخ من غربها الى شرقها متواجدين، وبدليل وجود الاستاذ الدكتور محسن أوري اختصاص التاريخ والدكتور اي طبعا عبد المجيد. شكرا للدكتور محسن كمان لإدارة الجلسة. شكرا كثير الدكتور لإدارة الجلسة. دكتور طبعا ألف شكر له. بعدين طبعا أنا عندي مشروع في المغرب، أنا اشتغلت كمان في المغرب. نعم. مسح ومحاضرات ومؤتمرات، اشتغلت في وليلي، هذا الأهم موقع في المغرب. يعني عملت دراسة أثرية، بس كنت أكثر من مؤتمر ودعوات محاضرات عن علاقات المشرق بالمغرب اللغوية والحضارية. ما في ما شرق وغرب، نحن كلنا نعيش الآن ضمن غرفة واحدة دكتور. لا طبعا لا هو عن مسألة العناصر الحضارية التي تربط في العصور قبل الإسلام. يعني هذه يعني اللغوية يعني في مسائل الناس ما تعرفها، ما تعرف أن اللغة النوميدية أقرب لغة لها الأكادية، يعني هي من ما يسمى اللغات الحديثة. لكن أحد أساتذتي يعني الألمان هذا اللي كانت الدكتوراه الثانية تاعته عن لغة شو اسمها جزر الكناري،
فهو يعرف كل اللغات هاي، فله دراسة يعني في هذا الموضوع، وهو اكتشف يعني في هذه الدراسة أنه لغة النوميدية، النقوش، هذا النقوش اللي من 300 قبل الميلاد ل 300 ميلادي، شيء في الجزائر، تونس، شوي المغرب، هذا أنه لها علاقة في أعماق التاريخ. ما هيك نشوف احنا أعماق الجذور بالأكادية، فهذا شيء جميل يعني. أنا هذا اللي اشتغلت عليه كمان شوية يعني. إذا دكتور، نحن بنعتبر بنهاية هذا اللقاء التوصية التي نتقدم بها هي العمل المشترك في مجال الثقافة للبحث عن موضوع ما يتعلق بالآثار من خلال الدراسات الشرق أوسطية، وتشكيل لجنة للعمل، لجنة مشتركة للعمل في هذا المجال بوجودك ووجود الدكتور جميل ووجود الدكتور ان شاء الله بوجودكم رئيس الاساتذه جميعا. نتشرف وعلى اتم استعداد. هاي اذا هاي التوصيات اللي خرجنا منها هذا اللي جيد. اوكي، شكرا بارك الله فيك. بارك الله فيك. ونعتذر للوقت. ممكن كلمة للمشاركة للأستاذ محمد. أستاذ فارس، تفضل أستاذ فارس، تفضل. أقول يعني بما معناه تحت عنوان وحدة الجذور العربية المشتركة، ومداخلة بسيطة كمان للدكتور مرقطن عن منطقة الفلج وآخر اكتشافات النقش الأخير ليدع إيل، والذي من خلاله تعرفنا على معبد كنفم أو معبد كنيف يعني. عفوا معلش أعتذر عن الإطالة. لا شكرا لك. لا كله في الطريق الصحيح وكله خير. تسلم. نعم، الحمد لله. بدنا نسمع بس كلمة من نهائية من الأستاذ الدكتور عبد الكريم الوزان، نائب رئيس الجامعة للشؤون العلمية، إذا في مجال. أهلا وسهلا. شكرا سيد الرئيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صوت أعلى. حقيقة السعادة تغمرني جدا اليوم لعلمية هذه الورشة ولشدة تفاعلها، والوقت حقق رقم قياسي في أول ورشة نعقدها بهذا الامتداد الزمني، حيث امتدت بأكثر من 3 ساعات ونصف. وهذا يدل على غزارة المحاضرة كمادة، وعلى قدرة المحاضر كأستاذ، وعلى مكانة الجامعة بين المشاركين والحاضرين. أنا حقيقة هذا الجانب يمثل جانب مزدوج، جانب المحاضرة جانب علمي وتاريخي وسياسي في آن واحد. إذن الورشة حققت 3 عوامل مشتركة في آن واحد، والجامعة ستستمر لديها منهاج ورش طيلة العام، وكل ورشة تأتي بعدها ورشة تستفيد من سابقتها في عملية التنظيم والإعداد واختيار المواضيع. وأنا أشكر جدا معالي البروف المحاضر محمد، الله يبارك فيه، كان متفاعل تفاعل حقيقي، وأيضا كان الحضور متفاعلين معه. إن شاء الله تعدكم الجامعة بأدق وأعلم المحاضرات التي سينتفع منها العباد وتنفع البلاد وتعطي عراقة للجامعة ومهنية وعلمية. أتقدم بالشكر للسيد رئيس الجامعة الذي بفضله
تم إعداد هذه الورشة وتحت رعايته. كما أشكر السيد المدير للورشة معالي البروف لحسن الذي قدم هذه الورشة ومعه البروف حنان. والشكر موصول للدورة الدموية. أنا أسمي الأستاذ سليمان المدير التقني دورة دموية، لأنه هو الوحيد الذي يجمعنا في هذه الدورة. إذا ما قطعت الكهرباء عنا نعيش في ظلام دامس. فأنا أتقدم له بالشكر والامتنان على جهوده وعلى ذكائه، حمى الله شبابه. وهو سيتوسع أيضا ويعمل فريق تقني معه، لأن الجامعة أستاذ محمد شغال نضيفة واحدة، دوام محدد من ساعة للساعة ومزار. نعم تابع دكتور. فنحن نشكر الجميع وإن شاء الله نلتقي معكم في ورشة قادمة. إذا كان الدكتور عصام معنا مدير مكتبنا يقول الورشة القادمة لديه الجدول لمن؟ الورشة القادمة يوم السبت الساعة 9 مساء بتوقيت مكة، حول الدكتور أدوات المراسل الصحفي الدكتور عبد السلام الواحاتي. راح يقدمها الدكتور عبد السلام الواحاتي عميد أكاديمية سليمان الدولية للدراسات الاحترافية. نعم شكرا جزيلا. بارك الله بالجميع. أكرر محبتي واحترامي للحضور والشكر مجددا للسيد المحاضر البروف محمد. هو الكلمة الختامية بنسمعها من الدكتور محمد. نعم المنصة معك بروف محمد، تفضل. معي. يعني أنا أقول أنني تشرفت بالقيام بهذه يعني الورشة معكم. بالنسبة لي كانت يعني هي تجربة جديدة، هي أول مرة طبعا مع هذه الجامعة. أنا صراحة مسرور جدا من التفاعل الأساتذة والطلاب مع المحاضرة، وأنا أشوف أنه يعني هذا الصرح العلمي اللي خلينا نقول يعني يتبنى مثل هذه الورشة بالنسبة لي شيء جميل يعني. لكن لابد أن أشكر الجميع، يعني دكتور رئيس الجامعة ونائب رئيس الجامعة. يعني أنا بالنسبة لي شرف كبير صراحة، لأنه بالتأكيد هذه مواضيع يعني بعيدة عنكم، لكن لا بأس يعني أن نتعرف على يعني بعض جذور تاريخنا. الدكتور حنا اللي طبعا أبونا حنا هو له الأساس في المسألة، وهذا يشرفني دائما عندما يعني نتحدث. وأنا أقول يعني هذا من الأب الدكتور، يعني هذا من أصحاب الجيل المجددين في النظر للغة العربية وعملها. فشيء جميل والاهتمام بالجزيرة. يعني من قدمني الدكتورة اللي من لندن كانت الدكتورة حنان. فألف شكر لها، يعني هي أيضا بذلت جهد معنا وقدمتني، فألف شكر لها. وهي بنت بلدك من فلسطين. بالله أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. المعذرة الختام من مالب، فمالب تحيي الجميع. أنا باسم مالب وكوني من أبناء مالب والوحيد المشارك إلى جانب الأخير، والكل يتحدثون عن مالب وأشكرهم. أرفع آيات الاحترام والتقدير للجامعة، لرئيس الجامعة ولمدير الجلسة وللمشاركين
فأرجو أن تقبلوا منا تحية من مأرب ومن معبد أوام خصيصا يعني. ما شاء الله. شكرا لك أحمد خوت. يعني لابد أنه يشكر يعني في كثير من الأساتذة اللي حضروا، يعني نشكرهم جميعا، العراق واليمن والسعودية. فألف شكر للجميع يعني من من حضروا يعني، فتحياتي.